او سيارتي يوش الصوت عالي شوي كذا تمام اتوقع. انت تقرا مكتوب كابتن ماجد؟ ما نزلت كابتن ماجد، ما ادري ايش فيها، بعدين نشوف. بس بلعب هذه، وهذا الهدف من البث اصلا شو اسمه جيمز كوم بعد نص ساعه تقريبا. فنطقطق هذه قبل ما يبدا جيمز كوم. زين امس كم انا الحين وورثلس، الله ياخذكم، راح نجمع بعد زياده الحين. كيف حالكم؟ شرفتينا ميمة اخيرا. عليكم السلام. شيل هذه ممنوع البحث، الحل خلاص ما في حل هنا. بحث ايش؟ جيمز كوم راح يبدا بعد نص ساعه تقريبا. كم ساعه الحين تقريبا؟ نطقطق هذه قبل ما يبدا. اوه في قدامي واحد رايفل. تعال تعال. لا مو انت، مو انت. انت لا ما انت شرطه. وين الرايفل دو كذا. يلا بطريق صح. دفيت معاه شكلي. هذاك قدام، خلينا نتسابق معه. هاي تعال كبس لك انا. تعال كبس لك. وقف وقف، خل اجلدك. ايوه يلا ها سابقني. ايوه عاركني. وش فريق الخنزير ذا؟ الله فقع وجهكم الحين. فريق الخنازير ها؟ طيب واندرر شوت هذا جامد، شكله بيفرشني. الواندرر دائما يكون جامد. شو سيارته يخرب بيته، سكايلاين هذه ولا ايش؟ والله بيشقني شكله. اوف شوف شقني اسف خنزير. تعال عمي. الله يخرب بيته. هاي كيف يعمل؟ والله كيف يعمل. والله سواق بعد. غير سيارته قويه، سواق زي العالم. الواندرر هذول يكونون زي لحالهم، ما عندهم فرق. اسمه سيف زون. يا سلام على الاسم. هذا يكون مره قوي. لازم البس سيارتي ماكينتها واضبطها، بعدين اتبارى معاه طال عمري. تفقع وجهي اكيد. الله فقع وجهي الواندرر. يلا اعطاني كم فلوس كذا سكتني فيهم. اليوم جيمز كوم ايوه، بعد شوي بيبدا. بيعلنون العاب كثيره فمتحمس اشوف. ان شاء الله اشوف تيلز. ايش البنفسجي هذا؟ اللي فاز علي يعني. الظاهر بنفسجي معناتها اللي فاز علي بالخريطه. اوكي بعد عنا الواندرر. وش الصوت التعليق هذا الغريب؟ نفس السالفه. ما نبي واندرر، اخرت وياه. نبي اللي بعدك، نبي اللي بعد الواندرر. هذا الواندرر؟ لا ما نبيك انت فقعت وجهنا تو. لا شكرا. البنفسجي يعني واحد فقع وجهك. اوكي والاخضر انت فقعت وجهه. هذا تقاضى طبيعي. ايوه تعال انت. اي فريق ذا؟ ها؟ مو فريق حاله. غريبة ولا؟ لا جنجل ديزي ديف الدائخ. والله لا دوخك اكثر يا ديف. اخر بس اخر شو الطارة اللي تمشي. ديجافو شت ديجافو. تعيد ورقة انا عارف بس. ديجافو. وجع اللفات. انا ما شاء الله قاعد ادق تحية على كل رصيف. يلا قاعد نفقع وجهه. ادعس. ابي طريق سيده بس عشان ايوه. روح يا فهد روح. ادعس فقع وجهه. يلا ادعس. هذا طريق سيده تمام. يلا روح نقص طاقته الحين. ايوه هذا الجلد. تمام. اوتو شوت اوتوماتيك روسي. ديجافو. اي وخر ديجافو. يلا يوش. لا تسلم على رصيف. مشكلتي الرصيف. ايوه بس فقعت وجهه. باقي شوي يموت. يلا موت الله ياخذك. اعطني فلوس. جيب فلوس. تمام يس. كم اعطاني؟ 700. زين
هلا والله حياكم. لا مو ساعة ونص انت صاحي. ليه 9 يبدأ مو 8. اما شاب يمين ما شقيته الحين حيوانة. اما الساعة 8 يلا عادي نلعب اللعبة زيادة ما ورانا شيء. 9 يبدأ. اي لا ترو جيمنج خلاص مصيبة كذب ترو جيمنج. يلا نكمل. هذه اللعبة رهيبة ترى يا ناس والله خرافية. يلا الحين واحد ثاني اذا نسابق معاه بعدين نقدر نلفل الماكينة حقتنا. نبغى نجمع فلوس الحين نلفل الماكينة. يوس هاجمي. اويا اويا هي. اوكي الاخضر يعني فقعت وجهه. واخر يا اخضر واخر وراي الاخضر ابعد عنه بس. شو الخريطة على اليسار تشوفونها. الحين هذا الازرق لازم اصيده بعد على اساس اتحداه. رايفلو بعد يجون بوسز يتهاوش معاهم. رهيبة اللعبة. واخر كويكسما وينه؟ ايه تعال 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 اخذ ازرق. تعال فقع وجهك الحين. تعال فرشك فيه ذا الحين. يلا اي فريق هذا؟ برضه الفريق حق شو اسمه خفافيش. فريق باتمان. فقعت وجهكم. ما ادري شلون جنقلوا باتمان ما تجي. كيف غابة وخفاش. يلا انقل وجهك. تم فقع خويك انا تجي انت. العائلة كلها فقع وجهكم انتم. يو اوه طريق سيدة. عز الطلب عز الطلب ادعس. يوش لازم هنا اغني نشر دي ديجافو. يبغى والله. اعطاني كوبي رايت بعدين مو ناقص. يوش اوه جديد. لا تشمع فهد. ايوه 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 فكت وجه. اوه يوش. اوه 800 والله فرشته. اعطاني رايفل ضرب 5 وريس ديستنس. جلد. يلا اللي بعده. اللي بعده بيجمع فلوس اساسا من ذب الماكينه بعدين نجلد الكلب الواندر الخنزير ذاك. اوكي اوه شت الواندر قدامي ذاك بعدين اجيك. عمي الواندر قدامي يسحب عليه الحين. لاحقوا لازم. نبي نلفل السيارة ونضبطها. غير الشارع كيف غير الشارع هنا. اوه فزت على واحد بي كلاس. خذ راحتك. يعني الساعة 9 جيمز كوم. اوكي ايش احتاج على اساس الفل الماكينة حقتي؟ انا كانت ان صارت هذه الحين ابي الفلها كذا. قول له 10000 يبغالي. كم عندي؟ عندي 1700 يا حبيبي لسه بدري علينا. والشكمان يفيد صح؟ قال لا ما افهم شيء بالسيارات بس اتوقع هذه اشياء. ايش هذا؟ اوه الكفر. وش الخبيط هذه ما افهمها انا. تعال الله يخرب بيتك. وين السرعة؟ هورس باور اتوقع هي السرعة تعتبر. نشوف لو اشتري سيارة جديدة ارخص لي. ايه كلاس كم عندي سيارات؟ هذه كبيرة ذي. واو غالية. وهذه مرة غالية. 208 هورس باور كلهم. بي كلاس. اقدر ابيع كم سيارة تجيب؟ لا لازم يكون عندي سيارة ثانية عشان اقدر ابيع سيارة. شت اوكي مو مشكلة. هذا الرايفلز سبقت معاهم. رولينج جاي. ابعد. هذا الفرق. ايوه نمبر 1. لا مين هذا فقعت وجهه. فيكتوري هذا فقعت وجهه. لا فقعت وجهه. لسه قاعد ادورهم الحين. لسه يبي نفحص بعد زيادة. يلا خلنا نطلع نتسابق نكمل. نروح من الجهة كذا. اون. يمدينا غير ماكينة بس غالية. يبي اجمع فلوس. الجو نشوف بلفل سيارتي ذي بخيال افضل.
انا ما ادري، احس لو قاعد الغم ماكينتي احسن لي. أوه. هذا فقعت وجهه ذا. برا مع مرة ثانية. كيف ما اعطينا تسابق مرة ثانية؟ لا هذا فقع وجهي. هذا الوندرر، هذا الخنزير. لا هذا واحد ثاني جامد، هذا وندرر ثاني فقع وجهي. دائما الوندرر اقوياء ذولي، هذا لو فوز عليه يعطيني فلوس كثير. خلينا نشوف. كورنر ماستر، يا ساتر. هذا اختصاص الكورنرات. يلا حاول. والله فقع وجهي، والله شقني شق. اوف قوته. يا غشاش ما عليك، بلفل وبجيك يا حيوان، انا ربيك ما انساك. اسمه كورنر ماستر. ها طيب انتوا الخنزير ذاك اثنينكم، انتوا مستر سيف، مدري سيف زون ذاك. ولا قاعد اشوفه، ولا قاعد اشم غباره، ولا قاعد اشم غباره ولا شيء. ايه محاكي. هذا قوي، بس حتى وانا اتفقع يعطيني فلوس ميمة، في فايدة. والله قوي. الواندرر دائما يكون الحالة وقوي. كيف درايفنج. صعب عليه. اللي بعد نبغى. ايوه نبغى الازرق ذاك. اي هذا هين يشقني، هو مغمض بعد. هذا جامد، بس برجع له بعدين. نروح عند الازرق هذاك نشوف سالفته. اذا واحد وردي جاب الخريطة معناته انه فاز علي قبل. بعدين برجع له التحدي حقه. مصيره ينشق الحيوان. الفل سيارتي واجيه. هنا واحد. وينه؟ هذا. تعال. يلا خلينا نجرب. سيارتي ايش هذا؟ فريق القلوب. يلا ماراثون ماري. ايه هذه ماري. ماري فقع وجهك الحين يا ماري. ايوه. اوه شقتها شق. شت. فقعت وجه ماري. ولا لفت لسه، هي الصقعت توهقت. فقعت وجهها. في العاب كثيرة انمي يعني ما احب كلمة افضل، هذه ترى مضاطي. العاب كثيرة عجبتني انمي. اخ يا ماري يا حيوانة، ما تفوزين علي. ايوه فزنا على ماري. كم اعطتني؟ قول له يا ماري. واوك. روح. فقعنا وجه ماري. ما في حد. في الاخضر هذا، الاخضر وش يعني؟ اخضر ينفس عليه. الاخضر يعني فقعت وجهه. انا اللي قدامي بكبس له. فزت لا وراي، هذه ماري فزت عليها. ايوه ماري اللي قاعده وراي اخضر. بدي اروح غيره. يلا وين الناس؟ وين الناس؟ يا شمعة الجلاس. راح يسار الحين عشان اروح الناس. في واحد جاي قدام بس راح يسار. مشكلتي بالهاند بريك، ما اعرف شو اسوي.
وين راح ذاك الازرق؟ لعب علي. هذا قدامي. كذا اللف لف عطى وادعس. تمام. وين يبغى لي 44,000 اجمع موتور جديد من جدك انتي؟ ما ينفع. لازم الفل سيارتي اساس اقدر اجمع فلوس كثيره. لازم اشق الحيوان ذاك الخنزير والثاني عشان يعطوني فلوس كثيره مره. اي بغير شكمانات طبعا وبغير الماكينه، هذا ركز عليها اهم شيء. اي شيء يرفع الحصان عندي بزوده، بس الماكينه اهم. الماكينه هي اللي تزود السرعه صح. وين الحيوان؟ جربت انا ديجافو. لا اذا لفلت ماكينتي يمديني اشقهم. ايش فيك؟ مو لازم السيارة اقوى، الفل الماكينة حقتي تصير قوية. يلا تعال. ذا فريق الجالكسي ستريت ماني. بنت هذه. تعالي ارنبه. قوية شوي ذي بس متكسي. شق الحين. فخري يا حيوانة، فخري يا ارنوبة. حلو. يا طار انا وجه سكتين سين 500 زين شوي. الحين هذا بجمع 10,000. لون سيارتي انا حاطه احمر. لعبة مرة رهيبة، تسابق سيارات وتجمع فلوس بعدين تلفل. توكيو اكستريم ريسر 2 اللعبة اسمها، الجزء الثاني. الظاهر نزلت الجزء الثالث على البي اس 2 اذا ما كنت غلطان، بس الجزء الثاني عندي امس جزء انا. هذا جزء لعبت فيه ساعات كثيرة يوم دريم كاست. ليه جابوه؟ زادوا الناس يجون الحين، كثروا. تعال يا رايفل خلنا نفشكك شق بعد. لا انا الطريق الثاني هو فوقي. اوكي مو بكدي. شلون هذا؟ اليسار الحين الظاهر. من اليسار؟ ايوه. غارسيدا وقبلهم قول له زاده والله. تمام. هذا واحد بيقابلني. واحد بيقابلني. ايوه لا ما ابغى هذه احلى من ميد نايت عندي. هذه ممتعة حلوة ميد نايت، بس الميد نايت احلى جزء عندي 2 مو 3. 2 رهيبة بس 2، بس هذه غير. هذه صار ميد نايت صار كأنها مهمات.
هذه لا، هذه تكبس وتسابق معاهم اللي بالشوارع. ركب كمان. ولا من نايت خرافية ما يحتاج. هذا يلا تعال. Let's do this. ايش اللون الخايس ذا حقته؟ يلا. مين هذا؟ لا تقول لي واندرر بعد. لا هذا اس لو جو. فقع وجهك يلا الحين. يلف علي. قلع. انا الف عليك يا حيوان، مو تلف علي. اللفة ذي خايسة. وخر وخر. يا ليل. السواقة ما صعبة اللفات. وخر انت يا حيوان. وطريق سيدة بس يجيني. لا شيء بدون. خله حاول احده. وخر يا حيوان، ما تحدني انا احدك. يا ليه وين طريق السيدة؟ تقريبا السيدة كويس ده. ايوه شقيته. 400 زين. هلا والله طوكيو هاي واي كلها نفس الشيء. كلها نفس الشيء. الظاهر نفس اللعبة هذه بس الاسم الثاني لها ما ادري والله. قدامي الحين. بس هذه رهيبة تعجبني. احنا نبي نجمع 10,000 عشان نرفع الماكينة نزودها. خلي يا حيوان. بي اس 1 الظاهر اللي قبل هذيك. نفس اللعب شكله. هذا فريق جالكسي بعد. قاعد افقع وجههم فريق تايجر ثريد اسمه ذا. وخر يا نمر. وخر يا نمر فقع وجهك. وخر يا حيوان. وخر. وخر. موف. يلف علي. يلا بس. فقعت. يا ليل انا مشكلتي باللفات. وخر وخر. وخر ما تعديني. قلع. ما تعديني يا حيوان. يو هذا كله لفات الطريق الله ياخذه. ما احب الطريق ذا. جود. اي طريق سيدة. شقيناه. زين كويس جمعنا 4000. يلا نكمل. عليكم السلام ورحمة الله. اجل تقولوا لي جيمز كوم بعد ساعة ونص صح؟ كويس. وين لو يكون طريق غلط ابغى الحق ذاك الازرق ان شاء الله يكون طريقي صح. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتوقع من فوق في واحد جايني بعد ثاني. يا هذا تعال سابقني يا حيوان. تعال يا كلب. والله ما اخليك.
في خايف ذا؟ وخ خلاص سابق ذا. ليه؟ في خايف مني الحين سابقه. يلا تعال. اصقع احسن اثور ما عليك تلفلف. والله شكلي بشقه بسرعه لو دام صقع. بشقه بسرعه بسرعه. شك صقعت تنقص من طاقتي ما ادري. هذه ما اعطاني كثير صراحه. لحظه. اللي فوق كله ينجمع. سي لا تحديت تاكسي ما يبغى اسابق معه. التاكسي ما يبيني اعاركه. زي كذا. سابقني. اركني يا حيوان. ما يبغى هو. الازرق قدام الثاني. اتوقع استمر على طريقي ولا ما ادري والله. لا لفيت ما ابي الف. ذيك كنت في السيد الله ياخذكم. شلون يا اخي افهم الطرق هذه؟ ما افهم طرق اليابان الغبيه ذي. خلنا نطلع ونشوف لنا مكان جديد. لاتنتو جراج. نشوف الجهة الثانية. جاب الحين. مليان هنا. في واحد وراي. خلاص يجيني. يلا تعال اخلص بك. تعال يا برتقالي. يا البرتقالي تعال عطني فلوس. شو فريق جديد هذا؟ فريق جديد ذا ما سبق معه. ايش فريق ذا؟ رولينج بوي. لا تفكر كم واحد من ذولي يا حمار. والله كان بيصقع هو بس يعني اسحب عليه. ليتس جو. لفلت انا. صار اسمي شو اوف دوغ. الكلب المهايط. صرت كلب مهايط. كان اسمي وورثلس مدري وشو. كنت عديم فائدة. الحين صار اسمي الكلب المهايط. فل انا. سبقناه. كم يعطيني التوتل؟ لا وين التوتل حقه ذا؟ 5000 قربنا. 15000 عشان نبل الماكينة. يلا اللي بعده.
وخر يا حيوان، وخر يا غبي. شيبويا. ما بيسابقني؟ لا مو هذا. تعال رايفلو. وين برتقال جديد هذا؟ تعال روح تقدر. انت يا حمار. ايوه تعال. عاش مني. وخر يا غبي. صعب باللفات مرة. ايه انا مشكلتي باللفات، بلعب سيارات تصير لفات جايب العيد فيها. المنعطفات. كافي يبغى الله يستيح حقي بعد انا. هذا فريق ثاني. بنهي السلالة كلهم ذولي، هذا الرقم 5. نفس الفريق ذاك والله هطف ذا الفريق ذا. اعتزل يا حبيبي. انت البوس حقهم يجي عشان نفقع وجهه صح. رولينج بوي نمبر 1 يمكن البوس حقهم. هذا رولينج بوي نمبر 5 واللي قبله 4 الظاهر كان. شفت بنفسجي قدامي. بس في ازرق بعده بروح اتلزق بسحب عليه طبعا. بنفسجي يعني فقع وجهي ابعد عنه حاليا. ارجع لما الفل سيارتي. سابقني. ما يبي ذا. سابقني. لازم كان العلامة. شرطة. وخر يا شرطة يا غبي. هذا انسى ذا ما قرب له ذا. يشقني شقله ابعد عنه. هاي سحبت عليه كان بيسابقني الحيوان. قلع والله ما تقدر علي. انا ما اقدر عليك قصدي. يقدر هو يتحداني بعد. حركات. قلت انقلع يا حبيبي. مجنون انا. هذا لف يسار. منطقيا الف يسار. ايوه هنا. وين رايحة؟ وات؟ اقدر اطلع من هنا؟ اما كذا يطلعني توني ادري. 5000 كم باقي لي اشلب بالماكينة؟ ايش ذا؟ اي منبه قمت قبلك يا ثور. وين راح؟ اوكي. ايش قاعد يصير عندنا؟ بادي. البادي يأثر؟ ما البادي. ايش يبغى يقول له ليه غالي ذا؟ ايرو. هذه خرابيط حقت يا كثر فلوس. ما ابي الشيء الوحيد اللي يأثر هذا. لا حتى ذا ما يأثر ذا.
تعشيق. كلتش ما فهمت الاشياء، ما افهم ولا شيء، ماني فاهم شيء. كفرات. انا ابغى الحين الماكينه والشكمان. هذا شكمان، شكمان ياثر بالهاوس باور. اولو والله شكمان ياثر كثير بالهاوس باور. حلو. اقدر اخذ اقوى شكمان واخذ الماكينه. ب 10000 يبغى لي اجمع، جمعت 5000 كانت 10000. خلنا ناخذ الشكمان هذا كويس. كم الشكمان؟ 2000. حلو، خلنا ناخذ شكمان يرفع الهاوس باور عندي. خلنا شكمان. حلو، رفعنا الشكمان. الشكمان والكفرات بعد صح؟ كفرات ناخذ احسن كفرات، مو غالية كفرات. حلو. بدايات يفرق والله ما ادري، حط احلى شيء بس فكر. فلوسي راحت شت. يلا اوكي، يمكن كذا يصير كويس حقي. كذا كويس. دقيقة اضطريت، كان عندي 4000 كيف راحت؟ اوه ماي جاد. اوكي يوتو. يس اوكي كذا حلو. يلا اتوقع اني سويت شيء بسيارتي ضبطتها، فنشوف يعني. اتوقع فرق كبير بشوف الحين. غيرت الكفرات، غيرت الكفرات وغيرت شو اسمه شكمان زاد الحصان عندي، اتوقع صارت اقوى سيارتي. وان شاء الله والكفرات حطيت كلها احسن شيء، ان شاء الله التحكم يصير احسن الحين. شوف هذا واحد وين، خلينا نجرب معه. الماكينة نبي نلفلها الحين، نجمع 10000 لازم. هذا واحد. تعال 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 يا حيوان. ايوه باقي ساعة الحين على جيمز كوم. ايه شو يفوز علي ذا الحيوان؟ ايش هذا؟ كيوبت؟ عروس؟ تعال يا حيوان ما تفوز علي. مون لايت كيد والله جامد ذا. شكل هذا الجامد حقهم، حق التيم هذا. والله شقني. ما علينا نكمل. ما تقدر تسابق معاه. وين الحيوان؟ سباق ثاني يا كلب، ما تفوز علي. تعال يلا. يمديني اشقه بس من البداية. الظاهر هذا يعطيني كثير. والله سيارته جامدة. الأسرع شيء عندي ولا أقدر أوصل له. أيوة صقع. واو الحظ الرهيب. لا تضيع الحظ هذا، لا تضيع الفرصة دي فهد. صقع الغبي. لا ايش ده؟ ما دروب على زق. كيف دروب؟ كيف أمك هو؟ دقيقة في شيء غباء هنا. شو الدروع على كيف هذا؟ زقت معك. المفروض فزت عليه صح؟ هلا والله. عليكم السلام. العب ايوه
العب طوكيو اكستريم ريسنج، توني بادي فيها اليوم. يلا يا حيوان. ليه مايل؟ ابغى كيلومتر ما ابغى مايل، ما افهم مايل انا. والله شقيته شق الكلب السوداء. ما هذا مغشاشين. لا هذا كم؟ هذا كله بالعالي ذا اللي قدامي الحين بيجي. اوه هذا الواندرر. يلا تعال تعال خلينا نتحدى، هو يتحداني ذا الكلب الحين. يلا هذا عاد واندرر جامد يجيك الرحالة. بحاول اني ما اخليه يشوفني. لو هذا لو شقه، هذا لو فوز عليه يعطيني فلوس، بس مستحيل افوز عليه ذا. ما في شيء مستحيل، ما في شيء مستحيل. اصقع يا حيوان، والله كنت بخليه يصقع. والله شقني. يمكن يصقع. يبيله لفل ماكينتي، يلعن شكله سريع ذا. ولا اقدر اجيه اصلا. انسى انسى. مين سيلفيا؟ والله جامد طيارته. هذا شو اسمه الواندرر يجيك جامد. لازم لفل ماكينتي. يلا نبغى، لا ننسى مرة ثانية. والله يمكن اقدر لو فوز عليه بالحظ هذا، بقعد بطفشه لما افوز عليه. يمكن يصقع شيء ما تدرون. والله ما افهم بالاشياء ذي انا. تكفى اصقع، تكفى صير ثور واصقع. احس لو ماكينتي ارفعها واحدة يمديني اجيبه، لو ارفعها واحدة ليفل 1. شكله اختفى. ايوه قاموا يجون الناس، اسحب عليه وامشي على الازرق ذاك. وخر كيف اعرف اروح سيدا وين؟ ولا ما في امشي هنا بس. يلا هذا سيدا كثير هنا الحين. هذا كلهم متحدين جزء، ايش سالفتهم الله يعين. انا ما دامي وراه يمين. وينه؟ تركه. تعال يا حيوان لا تنحاش مني. يلا خلنا نتسابق انا وانت. ايش الفريق ذا؟ والله ما ادري. ذولي ليد فوت اسمه. بقى
شكله صقع هو الاهبل. هذا ايزي ايوه. يا ليت يعطيني فلوس كثير، ما يعطيني فلوس كثير، 500 الظاهر بس. 600 800 اعطاني. لا نبي نلفل الماكينة، نحتاج 10000. يلا الثاني قدام. تقريبا 10 سباقات، 11 سباق اجيبه. حكينا مين؟ انواع السيارات ذولي ما افهم فيهم. ما تابعته. عارف ان دي رسمه خايس ما عجبني، بس عارفه. عارف ان دعوه مع تكومي، عارفه. كنت تابعته من زمان بس ما كملته، ما ادري ليش، ما عجبني. ما احب السيارات اصلا. بس شوف يمكن بتابع بعدين. الرسم حقه زباله، بس ميزه انشل دي السيارات مش الرسم. تاكومي اوكي. اي صح، في سيارة تاكومي جت. هذا شون مايكل ذا. احسن اصقع. هرتبرغ كيد مكتوب. شون مايكل شكله جامد ذا، لازم نعطيه فرصة. ورا يسار. ماني بطريق لفات يرحم والديكم. خلني مبسوط بالسيدة. انا كنت مبسوط بالسيدة، شكله جامد ذا. ايوه كفر، وخر العنك. ايوه يا اتوقع بيعطيني فلوس كثير، ذا مره جامد. كم الله حلو والله. ما في احد صح؟ وين الناس اللي سابقهم؟ ايش بنفسجي هذا؟ واحد فاز علي كل خنزير. الخنزير من زمان ما شفت الكلب. خلينا نشوف يمكن هو، خلينا نحاول نجيبه. لازم لبل ماكينتي. كم باقي على جيمز كوم؟ في واحد ازرق قدام، في ثاني على اليمين. قام يجون الناس الحين. بدأ؟ لا ما بدأ. انت تسأل ولا تقول؟
ما بدأ لسه، وين تونا؟ 9 صح يبدأ. شو جيمز كوم؟ اي لا لسه تونا. كم باقي؟ باقي لول 8 ونص يبدأ. شلون؟ تمام. طب انا عندي حل، خل احطها بصورة صغيرة كذا اساس اصير العب على بال ما نتاكد اذا يبدأ ولا لا. دقيقة بس. اوكي. انت تسأل ولا تقول؟ ما فهمت لك. الزبدة هذا هو. لسه ما بدأ لسه. تو بعد 13 دقيقة يبدأ يفتح شو اسمه. لسه حتى الويب سايت ما فتح. راح احط لكم اياه. شوف لسه ما فتح اصلا. تو قبل ما هذا نكمل. اول ما تفتح نحطه. لا تكذب ثاني مرة تقول بدأ. كمل. ما بدأ لا بث حقهم ولا شيء. لا تألف من عندك. هذا البث قدامي تو. هاي جن عليك منهم بثهم. ايش دخل يا امه يا جن؟ ما له دخل يا جن. ما بدأ تونا. ايجن كذا يعني مسوي مثلي بدأوا قبل هم من نفسهم، بس مو الحدث نفسه لسه ما بدأ. انا بلو سكاي. هذا مين؟ هذا الخنزير؟ خنجر يمكن. لا هذا الازرق الاصفر الحيوان اللي فاز عليه. حاليا يمكن نفوز عليه الحين. يمكن نقدر نفوز عليه ان شاء الله. يلا يا كلب. ايش في ذا؟ يلا. ايش في؟ سحب علي. يا ذا العم والله ما تسحب علي. تعال يا كلب. اي مثلك راسن كلانك متحمس له نشوفه. ياي ايش الغش اللي صار؟ يا ام الغش اللي صار. والله غش اللي صار. صقعوني عشان ما اسبقه. الله ياخذكم. والله غش. هذا تبن. والله بداية غش صار. يلا اوكي في احد ازرق هنا تسباره معه. لازم ضروري ارفع ماكينتي. ذا نايتمير ايش جابوا عرض لها؟ ما شفته. بيجونا بجيمز كوم اكيد. قول السيارة ذي شوكر اسمه. الله ياخذك والله شكله جامد. ليه ما خلي يعطوني سيارات لما نفوز عليهم ذولي؟ شكله والله شقني. لا انسى ذا ما في امل اجيبه اصلا. خله مع نفسه. أو بتحدد الازرق الاصفر. انا هذا اللي ناوي انا. انتظر لما ينتهي السباق. ضاعت بنت.
هي بنت. والله مسكينة بلو سكاي، كل الناس يحسبونك ولد ما ادري ليه. يلا يا اخي لازم ارفع ماكينة سيارتي، والله غشاشين ذولي. ازق اطلع منه. حبيب بني ادمين بشر مو ناس سيارات سوبر. باقي 8 دقائق. موسيقى رايقة. ديجافو. ترى ميمة فاصلة بلو معلش. سلكين لها سلكين لها. لا بلو فاصلة ميمة ترى معلش سلكين لها. لخبط. يعني كلامي موجه لبلو تسلك الميمة لانها ميمة هي اللي فاصلة. ايوه كذا تكون واضح اكثر. مرحبتين. يلا وخر يا حيوان. انا شكلهم كلهم لا ما في خسي ذا ما يفوز عليه. اوساكا كيد اسمه. لا هذا يمديني اشقه. يلف علي الكلب. يا اوساكا يا حيوان. ايوه دائما رهيبه ما عليك. انا ما علي منكم صراحه متحمس للعبه كينجدم هارت الجديده الرقص. بختمها في البث كامله لما تنزل. ايوه جمعنا 2000. اوه نيوك افيلبل كار. يعني سياراتي انا تجيني. لحظه نيو كار افيلبل يعني انا. دقيقه دقيقه عندي سيارات. صار ساعه يقول عندي نيو افيلبل كار يعني سيارات لي انا. ويت لا لا وين استغربت انا ما عندي الفاير ذي ولا قسم اشتري يمكن اشتري قسم. انا عندي اشتري سيارات عاديه عشان تجي نيو افيلبل كار لين يفلب لكم. من وين لي فلوس هذه؟ من وين لي 50,000 90,000 الله ياخذكم. ما عندي فلوس فقر انا. فلوس سيب احتياطا. ويلكم باك. هلا ملاك كيفك؟ اوكي يا اخي لازم نجمع فلوس يا ناس. خلينا نمشي هنا اشوف يمكن الطريق هذا زين ما ادري. لسه باقي على اللايف مكتوب عندي هنا 4 دقائق. هو متى يبدا؟ هو يبدا 9 صح؟
ملاك شفتي نهاية مست 2 ولا ما شفتيها ريفن؟ ما كنتي موجودة معي انت في البثوث. وش ذا اللي حاط السطح فوق راسه ذا؟ تعال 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 يلا قول له يمه سيارته تخوف والله شكله بيشقني ذا من فريق الجالكسي. الله يستر. موسيقى رهيبة. ايش في امك انت سكران؟ هاي وانا سكران. لا حرام والله كان يمدينا اشقه. ما عليك بلحق بلحق. سلامات والله. والحين كيف طيب صحتك؟ ايش انت لحالك يعني؟ سوبرا صح ايه. ما عندي صعبة. والحين طيب كيفك ملاك؟ استغربت كذا فجأة ما قمت تجيني البثوث. والله يعينك والله يبيلك ثلج. تعال يا حيوان. هذا الحيوان اللي سبقني بالغلط. رابط نساب جوال والله ما ادري رايد والله. المفروض فيه. هذا اللي فهمته. انا فعلت الانتساب عندي. ايوه الحين شقيته. شقيته شق. شقيت السوبرا. الله يس فلوس كثير اعطاني. شكل طلعت السوبرا. زين تمام الحمد لله. اجل بعدين شوفي شو اسمه ريفن تكمله حقتها مره رهيبه كانت. المنطقة هذه فضت الحين. خل نروح منطقة ثانية عشان ما نضيع وقت. كم باقي احنا هذا؟ باقي دقيقة. ننتظر نشوف. ظهر الحين بيبدأ بيفتح. اي هذاك. طيب وين صورتي؟ هلا نشوف ايش وضعه ذا. لسه ما فتحوا ذولي. نحتريهم. احنا زيكم من الكويت. تحيطين علينا كلنا زي بعض. الخليج بشكل عام حار دائما. عندي فكرة احط هذه هنا كذا. كم يبي له يفتح ذا؟ نص ساعة باقي له لسه. ايوه فتح. دعاية ذي. Real-time voice changer for gamers and content creators. More than 90 ways of having fun with your voice. ايش هذا؟ Integrated sound board. كيف هذا الله ياخذكم؟ بيحللون فلوسهم ذولي. Create fully customized voices. يلا ضف وجهك. Download now for free. عندي انا يوتيوب ليه ما اشتغل الحيوان ذا؟ لسه باقي 12 دقيقة تو. يا حيوان عندي انا يوتيوب برايم شو اسمه؟ عشان
عشان الخايس ذا. خلاص ما ابغى شكرا يا ليل. تعرف ليش يمكن؟ لا بيأخذ الشيء يا اهبل. تدرون خاصة حركتي القديمة مو هذه غلط هذه. وش سوى؟ اي انا شلت شي غلط. دقيقة وين هذي؟ وش شلت انا؟ شلت شي غريب ما ادري وش شلت انا. يا ساتر يتوتنو ما علينا. هذا اوكي شيل هذا. يصير ريموف الخايس ذا. يصير تشوفون الشاشة حقتي بعدين احسن شيء يا شيخ. حركات لجندا منتسب عندي. ليه ما بين عندي طيب انك منتسب؟ غريبة. باقي 11 دقيقة 10 دقائق. خلنا نسابق شوي 10 دقائق قبل ما يبدون. ايش سويت انا؟ قبل ما يبدأ 10 دقائق تونا. خل اطلع من هنا صح راح ماب ثاني. صرت باورفل فريشمان. زين ترقيت من كلب الى فريشمان. اول كنت الكلب الوفي، لا الكلب مدري شو، الكلب المهايطي كنت. الحين صرت الفريشمان القوي. من البداية واحد سابقني. والله بيشقني ذا شكله لو اروح له. ولا من هو ذا؟ خل اجرب اسبقه على اساس هو يتحداني مو انا اتحداه. اذا تحداني هو يصير انا قبله فيمكن اقدر اخليه يصقع ولا شيء. ذا الحيوان هذا بيتحداني لو رحت قدامه. شوف يلا تعال قدامي. ايوه تعال let's do this. هذا لو فوز عليه ذا. بس هذا ماستر الكورنر. سقعد. يلا عداني خلاص شقني. يا ابوي مع نفسك عنده روح ثاني. لا اقدر اسوي له شيء ذا. يعني بروح طريق في زحمة. طريقنا ما فيش زحمة. نجرب كذا. لا كابتن ماجد بلعبه بعدين بعد جيمز كوم نبدا فيه. قاعد اطقطق في هذه على بال ما نشوف جيمز كوم وكذا. نبدا قصة كابتن ماجد بعد جيمز كوم. نخلص كل شيء جيمز كوم وكذا نسوي بث جديد ونحط كابتن ماجد نبدا قصته. او كابتن سباسة. وقع الحيوان.
شو السيارة هذه الوردية؟ مين البنت؟ كوين هذه. شو اسمها؟ اوه تيم جديد هذا. ريس فريك. بل والله بتشقني شكلها. اخري يا حيوانة. واخري يا حيوان برق قدامي. مجنونة ذي. هاي وخري الله ياخذ. ايوه خليك احسن تستاهل. خليك وراي. وخر وخر لا تجيني الهبلة ذي. اوه لا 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 لا. روح ياسو. ياسو ياسو. ما في سيده. يلا قلت فوز عليها. كم يعطوني؟ والله زين. اوه قرب نجمع. حلو يلا روح روح ادرس. حبيبي والله. اوه هولندا رهيب صح. بس بلعب بطور القصة باليابان اكيد يعني. كيف راح الجهة الثانية الحين؟ كان في الناس متسابقين هناك. دقيقة باقي 5 دقائق. خلاص خلينا نجهز الحين البث. اوكي بعدين هنا نحط. شوفون كذا. يا سلام. بعدين حلو. طيب خل بروح بجيب لي حاجة اكلها واضبط لي ايس تي على اساس اكون جاهز لما يبدأ.
اوكي باك. كله تمام عندكم؟ يلا متحمسين؟ طيب ايش السالفة؟ ما ادري لسه ما لعبت كنت بلعبها بعدين بعد ما نشوف شو اسمه حق جيمز كوم. يلا نبدا الحين. Hello and welcome to the Gamescom Opening Night Live 2020 pre-show. I'm Kyle Bossman, and this is my hot and stinky apartment. I realize you probably have a lot of questions right now. ولسه ما بدا. بس في امه كذا. Not that important. Is this the show? No. Just to be clear, this is the pre-show. This is you and me for the next 20 minutes getting excited about Opening Night Live proper, the big show. لا ما نخلق هذا. لسه بدري. That one's got Jeff Keighley. That one's got a budget. It's gonna be fancy looking, not like this. And then you might be thinking, wait, is the next 20 minutes just this guy with his headband talking to me about stuff? No. It's going to be some of that, but most of the show is trailers. We have world premiere trailers right here for the pre-show. Okay, the trailers. My job is just to smile at you and fill time in between trailers. In fact, we should, I think, start off with a trailer. We'll talk about Opening Night Live. It's going to be big and fun and awesome, but I feel like the best way to kick off a pre-show is just to get right into one. ما في صوت؟ World premiere trailer. مستحيل ما في صوت. ما في صوت؟ This year at an Inside Xbox event from Bandai Namco. This تكلموا إذا ما في صوت. Scarlet Nexus. سكارلت نكسس. هاي لعبة شكلها جامدة سكارلت نكسس متحمس لها. You have to be prepared for anything. Intruders were just detected. في صوت ايش دعوة؟ كذا ها. في صوت. We have to work together. تمام اوكي. هاي لعبة متحمس لها صراحة. We have so many different powers. واو. هاي شكلها جامدة. مرة حلوة. You have your ways of doing things, and I have mine. سكارلت نكسس. ده بس اكس بوكس غريبة. If you're just now joining us, this is the Gamescom Opening Night Live 2020 pre-show. That was a trailer for a video game and not an anime, and I'm Kyle Bossman, not important. For the next 20 minutes, much less than now, we're counting down the minutes until the big show, Opening Night Live, in which صدت اونلاين. Fall Guys Season 2. آخر حلقتين. Oh my god. شيء خرافي. Call of Duty Black Ops Cold War was just announced yesterday. We're already getting to see more of that tonight. Lots of things to see. Cindy Goodman from IGN is going to be giving out the Gamescom awards for Best PC Game, Best PlayStation Game, Best Xbox Game, as well as حقوق talking about التصوير. some brand new shows from IGN that they are doing this week at Gamescom. Lots of stuff in ONL. It is going to be a chunky, thick show. But in the meantime, for this pre-show, it is time now for another world premiere on our end. The game next that we're going to see is called Quantum Error. And parents, let me warn you now. It's time to put the kids to bed. Because it's about to get scary as hell in here. رعب. I don't care if you're in the Western Hemisphere and it is the afternoon. لا رهيب اللي يتكلم. عجبني اسلوبه. رهيب. هذا الخط الابيض ترى من عندهم الظاهر مو عندي. اللي هنا على اليمين ولا؟ شكله من عندهم. ايش هذا؟ لعبة جديدة ما عمري شفت شيء عنها. فيرست بيرسون رعب.
شكلها حلوة بس في حاجة غريبة فيها مو عجبتني. والله شكلها جيدة زي لعبة المون ذيك، تذكرونها مون اوف مادنس؟ كانت حلوة إذا ختمتها. اوه اوكي نايس. ايش هذا؟ Humanity's reach will be infinite. حلو شكله، مرة شكله حلو. We've got a lot more world exclusive trailers to go, more pre-show to go, an interview with Jeff Keighley. Next up, we have a car brand synonymous with racing and innovation and a key partner of Gamescom for years, Ford. They're about to exclusively reveal the first ever car made with gamers for gamers. Check it out. Ford knows racing. In 2019, we brought our love of racing to gaming, and Team Fordzilla was born. And that was just the beginning. In May, we launched Project P1 to design a car in collaboration with gamers for gaming. This project was a global first, and our designers let their imagination go wild. So on to our first global announcement. Please welcome our first ever Team Fordzilla Project P1 model. وش السالفة؟ مين عوض ذا؟ حدث. And now our second global announcement. You got us so excited with Project P1 that we are now committing to make a real-world version of this groundbreaking car. I don't care. If I didn't have games, I guess I would just be writing a lot. هذه سالفتها سالفة ذي. And writing are absolutely my two. كني شفت لها كم سالفة صارت لها بتويتر؟ ما أدري هي ولا لا. I feel like honestly I probably would have finished a couple of books. If there was no game, what else would I do? I mean, I like tech, but you need هذا حبه ذا رهيب خبل. the technology, and so if I can't play things, if I wasn't into gaming, yeah, it'll be a lot of TV watching. If there's out there a universe where I'm not a gamer, then I probably would start to game. I think I will try something to put some smile on the face of everyone. I would watch a lot more movies and read more books. عطني خوخة، عطني خوخة. And get bored. عطني خوخة شوف هذيك. والله شكله شهي الخوخ حقه. Welcome back to the opening night live pre-show. This is only the second year of O&L. ليش تبي روك ستار تستعجل؟ قاعدة تبيع ألعابها وهي مغمضة يعني. ليش تبي تسوي لعبة جديدة؟ So to ما تحتاج. expect from the show this year, please welcome Jeff Keighley. صديقي. Joined by Jeff Keighley, host and executive producer of Opening Night Live. How you doing, Jeff? I'm doing great, Kyle. How are you? I'm doing okay. So, back in April, Gamescom said we're going digital this year. When did you توقع بيكشفون ألعاب اليوم؟ O&L and how that's going to look? Well, we يا رب يا رب يا رب تيلز يا رب تيلز أبغى شيء عن تيلز الله ياخذهم طولوا عن تيلز. هذا مو المعرض يا مستر اكس اكس لسه ما بدأ. هذا قبله لسه باقي تقريبا 10 دقائق على المعرض يبدأ لسه او 7 دقائق اسف. لسه ما بدأ. ابغى تيلز ابغى اشوف عن تيلز شيء.
for the show. And بنشوف جيم بلاي راتشن كلانك جديد. بنشوف جيم بلاي ريزنت ايفل 8 اتوقع جديد لازم. a little bit bigger than I've been, broadcasting from home here for many months, and I لا wanted قدوار مستحيل ما يطلع لك اياها a هنا. little bit of spectacle to it and bring the whole industry together, and that's what we're gonna do. So is it going to be just as long as a regular show? Yeah, we have like 2 hours of stuff to show folks ساعتين. from across the industry. ساعتين. The big stuff, the biggest games out there like Call of Duty, and then a lot of really interesting titles. Of course, we're gonna have some amazing next-gen stuff in the show, and Fall Guys Season 2, which has become a thing over the past couple of weeks. So it's really fun to have like the big and the small and the surprises and next-gen all blended together. But yeah, it's a full-blown show, 2 hours. Is it going to be just back-to-back trailers, or are you going to do some interviews and? مو مشكلة. You will definitely see trailers. You will see some extended gameplay demos of some titles as well. There will be a few interviews with a couple of developers. We've got some special guests. And one thing I will say kind of right out of the gate is that this is not sort of wall-to-wall shock and awe announcements of new games similar to last year. من الحين يقول لا ترفعون امالكم يقول لكم مو games that fans are excited about and meaningful, but the kind of big surprise announcements, we have a few things in the show, and we have lots of great things planned for the Game Awards. But similar to last year, this is really a showcase of like big holiday games coming next year that شو هذا طحت فيه زيتون اخضر مشوي. Set their expectations to be really مشوي رهيب. on existing games versus blowing you away with ما احب زيتون اسود. زيتون اسود ما في طعم. الاخضر واحسن شيء. Jeff, I'm personally looking forward to the show. Well, me too. It's been really fun to build this, but even working with our team, it's been challenging to do things safely in the era of COVID, and it's meant a lot to me that Gamescom has said we still want to do this show, and I think for all of us in the industry. هلا سوقوا بيدينهم ورجلينهم مش دعوة تويتر. So I'm just really excited to honestly like leave home. خاصة حساب جيف كيلي ما قصر. Have a set, and you'll see we've got like screens and lights, and it's if we do it right, على قلبك يا حبيبي. hopefully create that magic moment that we haven't felt this summer. هذا جيمز كوم دائما يجي بعد E3. هذه السنة ما كان في E3. كان في حاجات غريبة عجيبة. هذا جيمز كوم. هذا أول معرض من زمان يجمع لك الشركات كلهم في مكان واحد. كويس هذا الشيء. Thanks Kyle, thanks for hosting the pre-show. I'm doing my best. So just so كله طبيعي يا نواف. page about what just happened. That was basically an interview with my boss using questions يا أخي ذا رهيب I والله. already know the answers to. So, considering all that, I think that went pretty well. Next up, we do have another world premiere trailer, baby. Vroom vroom honk honk for Dirt 5. ديرت 5 هذه لعبة سيارات. السالفة هذه سباق عادي. ما هو متحمس لها أبد ذي. يعني عارف في ناس يحبون بلاك أوليف، أنا أحب جرين أوليف. أنا تيم جرين أوليف. كراش لازم أيوه كراش موجودة، بنشوف جيم بلاي جديد لها. قالوا. ايس تي. التقطيع من عنده مو من عندي ترى. التقطيع من عنده مش من عندي. ليتو انا حاط اعلى شيء كل شيء ضبط عندي ما في مشاكل عندي. العاب جديده ما ادري يا اخي لا ترفع سقف امالك. هو قال لك جيف كيلي قبل شوي قال لك لا ترفعون سقف امالكم. بيكون في ديموز مطوله حقت العاب قديمه. اتوقع اوريدي قالوا ستان كلانك. اتوقع ريزنت ايفل 8 احتمال كبير نشوف عنها جيم بلاي جديد. احتمال. اكشلي متحمس لها اللي مو موجوده اصلا. تيلز ابغى تيلز ابي اشوف عنها شيء جديد. تيلز الجديده. كراش متحمس لها جيم بلاي جديد مع اني لعبت الجيم بلاي حقها رهيب. هذه ليتل مونسترز ليتل نايتمير 2 To be continued.
It is now time for the part of the pre-show قربنا that I've been reading your live comments. ريت نايت وش بعد فيه رايس كلانك ابي اشوف جيم بلاي جديد Kyle's 10 reasons مطول. to be excited for opening night live. Well, let's kick it off. ان شاء الله ان Reason شاء number الله 10 to be excited for opening night live قاعد 2020. قاعد يقول Feeling excited for next gen again. Number 9, Jeff Keighley wardrobe reveal. Number 8 reason to be excited for opening night live 2020. Destiny trailers are usually pretty good. Number 7, Destiny صح بيعرضونها. this pre-show is finally over. Number 6, Call of Duty Black Ops Cold War. Number 5, بيسعرون حاجة جديدة عن Call of Duty بعد. Shadow drops. لا على تبن شادو دروبس شادو دروبس معناته اللعبة يعلنونها هنا ينتهي العرض تنزل بالستور على طول هذه شادو دروبس تخيل نتندو لا نتندو مش موجودة أصلا الله يستر هو قال شادو دروبس الحيوان We have one final world premiere trailer to show off, and this trailer is an announcement of a Switch version of a popular game from 2018 that can only be described as Dinosaursy. Enjoy. لعبة بالسويتش يعني تنزل الحين قصته مش اللعبة. في نينتندو إذا في سويتش. Okay. Things are going to turn out differently, huh? Well, the ones before you did too. What is this? شكلها جراسيك بارك. They were in control. جراسيك بارك هذه. Control. Well, here's the thing. عرفتها. مو مهتم لها هذه. I don't care. We are seduced by it, but we never really possess it. You see, life can be tenacious and stubborn. Life will not be contained. And what makes us such ما حطوها ضمن الموجودين. is knowing the power of what we're up against and still believing that we can win. That's it. That's all we have for you in this very pre-show. سم سيتي عكس نينتندو لعبتها كانت حلوة. Actual opening night live in which you'll see some Destiny 2. سم سيتي من زمان وقفوها أصلا. Season 2. You'll see Black Ops Cold War, that mysterious PlayStation 5 demo, some things we've probably never heard of before. I think it's going to be a very good show. I'm personally excited about it. Me. I should thank you actually for putting up with my nonsense for the last 20 minutes. It is appreciated. 1 Let's go. عليه هنا زمان عنك تقطيع من عنده مو من عندي. Time to take control of our world. When we feel out of place, disconnected, and divided. There are always. يا رب ما يكون يقطع كثير. Do we have what it takes? All right, I'm going in. To be heroes? What we're doing here could change things forever. Tonight, we bring the world together. You're with us now. We celebrate who we are. This is humanity's chance to repent. And what we are. I'm with you every step of the way. The future of gaming. Welcome to Gamescom, opening night live. يلا. نبدأ. نايتمير بيجيبون هنا قالوا بيجيبون شيء عن نايتمير. I'm Jeff Keighley and welcome to Gamescom Opening Night Live 2020. Now this year Gamescom is of course a little different than normal, and I hope all of you and your families are safe and healthy at home. In 2020, games have comforted and connected us more than ever. And with the launch of PlayStation 5 and Xbox Series X later this year, games are only going to get better. Well, all summer, I was hopeful we could get to this very moment, a big live showcase filled with more than 35 games to kick off Gamescom 2020. Tonight, you'll get a first look at Fall Guys Season 2 and an extended gameplay demo of Ratchet & Clank Rift Apart for PlayStation 5. Plus, we might have a couple surprises along the way, too. But before we start, I want to acknowledge and thank all the game developers, marketers, and publishers who have worked under challenging circumstances
resources to keep us entertained. This show is nothing without them or my production team, and doing a show at this scale safely is not easy, especially when all of you at home have some pretty insane expectations. I hope tonight reminds you why you love to play games. أتمنى. And with that, we're going to move on to our first game with a game that was just announced yesterday. Call of Duty Black Ops Cold War. And joining me is Dan. والله الثيم رهيب حق العرض صح؟ حلو كله صار جرين سكرين بلو سكرين هنا. Good, Jeff. Thanks for having me here. This has been a dream project for us to work on from nearly the beginning of development. We knew دائما كول اوف ديوتي العاب الستوري حقها رهيب دائما. بلاك اوبس بعد اوه the Black Ops franchise, deniable operations, conspiracy grounded. ليه متحمس لبلاك اوبس الجديدة؟ And that shadowy world of paranoia. وهذه الحرب شو اسمها الحرب الباردة حق روسيا. at the height of the Cold War. والله شكل الستوري جامد. Feel relevant to today and also uniquely Black Ops. Well, you start playing with Black Ops, everyone wants to know characters. Yeah, let's trailers, you know, some familiar faces. So, you know, Woods, Mason, like break it down. How does this fit into the Black Ops canon? You said it's a direct sequel, so are we going to see a lot of familiar faces? sequel يقول لك تكمل حق الجزء قبل. Yeah, part of the fun in making this game was bringing back the iconic characters like Woods and Hudson and Mason and seeing how all those personalities mix with some of the new characters. So the campaign takes place in 1981, and we love that we've been able to have so many connections to the original Black Ops and really be that direct sequel of the game. Now, one thing that I'm really excited about this is you're pushing the storytelling in kind of a new direction with some branches and some options about how you play through the campaign. Can you maybe walk us through your thinking there? Yeah, one of the driving forces from early in development was to say, let's take this Black Ops thrill ride and infuse it with some player choice and some player freedom. Anything we can do to give فيها خيارات. ما كان في بلاك اوبس خيارات قبل صح؟ So that starts with allowing the هنا بالقصة في خيارات بيقول لك بتكون. Cold War campaign. They can name them and pick a military background and really pretend they are that Black Ops soldier that they want to be. From there, we want to take some of our missions and infuse optional objectives, multiple paths, and some player choice moments inside some of those missions. And it was fun to find that balance between the hard driving Call of Duty action and these more non-linear experiences inside some of the missions. So with choice comes the player wanting to feel that impact. So some of those choices earlier in the game and some towards the end will actually shape the ending of the narrative of the campaign. All right, so multiple endings to this game. في أكثر من نهاية. Absolutely. That was one of the big things for us. It's like we love عليكم السلام Black Ops has always been حيا الله موجودين كلهم. And we all know they did some of this in Black Ops 2, and with our story and with these features, we loved playing homage to those early Black Ops. دائما بلاك اوبس عند سوني وباتل فيلد عند مايكروسوفت. كذا دائما كان الوضع. To see more of it. I know multiplayer reveal is coming in September, but since you got a switch there, maybe you could flip the switch on something exclusive for us. What are you going to show us? Yeah, absolutely. This is really exciting. أتوقع ملاك قصده إنه ما يتكلم يعني يصير البطل شخصية صامتة عكس ما يكون بالأجزاء اللي قبل يكون شخصية تلعب فيها وله كاركتر. هنا أنت تسوي لك كاركتر. لا بس أنت اختار خيارات وكذا فخلنا نشوف الحين. كريبي يلا والله إيه أشوفك حطيت الصورة حقتها. حتى أنا متحمس لنايت مير 2. هلا سامي حبيبي تمام. باتل فيلد ما في شيء عنها اصلا يا مستر اكس. 1968 Vietnam War. Viet Cong soldiers orchestrated by Perseus attempted to steal an American-made nuclear bomb from a US fire base. هذا نفس العرض اللي قبل؟ مو هو نفسه ولا؟ We acquired intel that Perseus is in play again. عرض جديد هذا ولا؟ Planning an attack on the West. Perseus. The CIA's analysts consider him to be the single largest threat. ليه يلبس نظارة شمسية داخل محل؟ داخل بيت. We're all aware of Perseus. شو الهياط؟ We're also aware he's more myth than fact. I mean, personally, I think he's nothing more than the Russian boogeyman. General Haig, allow me to introduce the man. هلا قالوا متصل بكل أجزاء بلاك أوبس. CIA clandestine special officer. طبعا عاشق كراش. بنشوف كراش جديد لعب جديد من هنا. Mr. Adler, why should we take this Perseus threat seriously? You don't have to, sir.
Yeah, then a lot of innocent people are gonna die. في أحد معروف من شخصيات هذولي ولا كلهم جداد؟ أنا ما لعبت ولا جزء بلاك أوبس فما أعرف. أنت قولوا لي. After 13 years of silence, if he's active, something big is gonna happen. Something that will affect the free world. ده جديد؟ Mr. President. Sir. Mr. President. Mr. President, this is Jason Hudson and Russell Adams. هاتسون هذا قديم أيوة أعرفه. Who do you think approved their last mission? هذا روزفلت؟ لا ريغن هذا. ريغن. Yes, sir, we believe it is. Can you stop Perseus? We can, sir. I've already submitted. هذا قديم صح؟ Sir. أبو وجه مقطع. Their requests أبو لحية الظاهر are هاتسون. irregular, most likely illegal if the press gets a hold. What the hell are you talking about? Do you know who we are? Every mission we go on is illegal. Sergeant Woods. Okay. Plausible deniability is the backbone of our work. Al, we're talking about preventing an attack on the free men and women of the world. Give Mr. Adler whatever he wants. Gentlemen, you've been given an important task. Protecting our very way of life from a great evil. There is no higher duty. There is no higher honor. وذول ثلاثة كل واحد له لعبة ولا كلهم جو في لعبة واحدة؟ Know of your struggles. Rest assured, the entire free world will benefit. إيه يشبه ممثل اللي بوجهه مقشة هذا يشبه ممثل قديم. Interesting. Tonight we have some new game announcements for you guys as well, including this one, a new next-gen narrative action-adventure game from Reflector Entertainment in Montreal. It's called Unknown 9. The game tells the story of Haruna, a woman raised on the streets of India and haunted by visions of her own death. Haruna struggles to understand her mysterious innate ability to manipulate the unseen. Check out this. إيش هذا؟ دقيقة هذا يقولك لعبة نكست جن. ريفلكتر ما عمري سمعت عنهم. هذا جرافيكس جيم بلاي لا سي جي هذا صح؟ مستحيل. سي جي على بالي جيم بلاي كان. بس ستيل مرة انترستنج الفكرة. اوكي. قاعد تشوف المستقبل. الموسيقى الأغنية رهيبة. بس كذا تسمعونها. واو ما ادري عندها قوة. Awakening 9 لا Unknown 9 Awakening. هذه كبارات يعني؟ ولا صغيرة تلعب فيها لسه؟ اتوقع تكبر. Unknown 9 والله انترستنج. اوكي هذا مع انه سي جي بس الايديا coming to PC next generation consoles. اوه تكبر. شت ايش هذا؟ البطل ايه هم قالوا بالهند اصلا اموسه. هذا شو اسمه الاضافه حقت شو اسمه دوم. At the campaign expansion called the Ancient Gods Part 1. Check this out. We have been allies for some time now. Okay. يا بتقصة ذي. لا ما هي بالريتد دوم. ريتد ممتازة دوم. We were to resurrect the only ones who can
ما اسمه كامبين هذا. واو والله شكلها جامدة. عشرين تن اكتوبر قريبة. حلو. 2020 marks the 25th anniversary of a legendary game studio, BioWare. Tonight, Casey Hudson and the team wanted to give everyone around the world a little taste of what's next. Dragon Age? Over to you. Dragon Age جديدة؟ Jeff, it's great to see you again. You know, 6 years ago, we were on the stage with you. عارف إنك كيوت مو شيء جديد. Game Awards, accepting the Game of the Year عطني شيء جديد. Dragon Age Inquisition. And since then, we've been imagining new ways to use next-generation technology to bring the world and characters of Dragon Age to life. We're still in early production. Dragon Age! It's time to give you the very first look at how BioWare's passionate team of developers are crafting this very special game. Dragon Age جديدة. I've been at BioWare for a really long time, so I've got to see it grow up and turn from a company of 35 people to a company of more than 300 people. There's amazing people in the industry. There's amazing stories to be told with other people. I love that character so much. That's awesome. We're very experimental here at BioWare, so we're always coming up with new stuff. We're always trying to improve, innovate, and bring new characters to life for our players and fans to enjoy. والله يبغى له Dragon Age. The world of Dragon Age really has got it all. It's got frontier stories, it's got mystery, it's got hard-boiled detective stories, and of course it's all wrapped up in kind of a fantasy setting. You really feel like you're the hero in the Dragon Age world and you're saving people. Dragon Age to me is a wonderful world to play in. I am really excited about the future of Dragon Age. Allah. Original world, original flora, original wildlife, original architecture. That makes it fun to explore and discover. موسيقى. In the next Dragon Age, you get an opportunity to see new things, new places, and interact with people who lived and grew up in these spaces as well. For the game we're working on now, we want to tell a story. What happens when you don't have power? What happens when the people in charge aren't willing to address the issues? The things that you can expect in the next installment are going to be stories that focus on the people around you and the friends and family you make. Something that we'll be able to look forward to in Dragon Age is a really close relationship with game characters who really become real for you. We want characters to either be loved or hated. One of the best examples of that is Solus. Half the community wants to kill him, half the people want to marry him, then another part want to do both. They call me the Dread Wolf. What will they call you when this is over? BioWare and EA has been one of the forerunners in using motion magic technology, and that makes it way more realistic when you're looking at the characters and the way they walk and move and interact in the world. Players want that suspension of disbelief that this wonderful collection of digital pixels is actually a living, breathing soul. No, it's okay. That's the good kind of rumble. I actually design bosses. I help with the creature design team as well. So I do all of like the big threats that you have to go up against. Nobody dies on my watch. For the Wardens! Choice لا صوت خرافي. of what Dragon Age is as a franchise. The decisions you make can affect change in the world. Decision making can mean that a party member lives or a party member dies. And it means owning your outcome and reactivity to the choices that you do make. I just love the possibilities that Dragon Age offers us, and I'm excited to explore a lot more of them. To me, that potential is what gets you up in the morning.
It's a fantastic opportunity every time. Interesting. Next up, it's time for something special. سوبرمان. لا باك تو فيوتشر. باك تو فيوت. وات؟ لحظة ليه؟ لا. أما جابوه. جابوه. Wow, wait, you're what's his name? Back to the Future. Doc. Doctor of Physics, not medicine, and certainly not that quack from Rick and Morty. Yeah, we know who you are, but what are you doing here? I did come back from the future to this precise moment on August 27th, 2020, because it's imperative we launch Surgeon Simulator 2 right now. Huh? And what exactly do you have to do with Surgeon Simulator? During the mid-20th century, some friends of mine from Shire University invented a state-of-the-art كريستوفر لويد الأسطورة الممثل. otherwise known as the Surgeon Simulator Training Program. Now, إيش هذا؟ 7 years later, What? Surgeon Simulator? It's on إيش دخل باك تو فيوتشر؟ You can access the program through your computer and then be medically trained from the comfort of your keyboard. And it's available as of Great Scott! This very moment. هذا شادو دروب. Tonight, I want a world premiere, a few examples of some of the incredibly successful test subjects who have all. حسين. نزلت هذه. So you're saying a world premiere will save our future? Only time will tell. And speaking of time, I'm off to another world premiere, Avengers 26, The Return of the Son of Thanos, opening 2077. And with that, I leave the fate of the human race in your hands. Just make sure you play Surgeon Simulator 2 now. Doctor's orders. ايش دخل باك تو فيوتشر في سيميوليتر؟ ايش دخل؟ والله مفاجأة. فاجعوني. He looks good as new. Now grab the good arm and bring it in here. We're dying. He's dying. Oh, That's not right. My finger slipped. Jesus Christ. هاي شادو دروب نزلت الحين ذي. بعد في لعبة ثانية. ايش هي؟ في لعبة ثانية؟ Doc Brown introducing Jacksepticeye playing Surgeon Simulator, only on opening night live. All right, well, if you thought that crossover was kind of crazy, yeah, until you get a load of this next game announcement that I don't think anyone probably saw coming. Check. فتحت ايوه. فتحت الانتساب. ايش هذا؟ هدا. قاعد نشوف. غريبة. ليه ما يطلع لك؟ انت ما هي دولة. المفروض يطلع. كريتوس يطبخ؟ ايش قاعد تقول انت؟ غريبة ما ادري والله. مين بالكويت هنا؟ شو اسمه؟ بلو سكاي. شوف يطلع عندك الانتساب. غريبة. مو يطلع عند الكل. هذه توقعتها من اسمها. هذه شكلها ديد باي دايلايت 2. لا مو ديد باي دايلايت. اسمها هذه. لا ايش هذه؟ ايش هذه؟ ووكن ديد. والتهل. ايش الدعاية هذه المشوار؟ ايش الدعاية المشوار؟ كل هذا عشان لعبة جوال خايسة؟ كل هذا عشان لعبة جوال خايسة؟ لا حتى مو جوال. هذه بي اس 5. استعلوا وجهكم. استعلوا وجهكم. استعلوا وجهكم. هذه بي اس 5.
اللي جنب الاشتراك ايوه اهو. Is just the start of Gamescom 2020. Over the next 3 days, there are more streams from IGN and Webedia with in-depth looks at games, a digital cosplay contest, and some special new shows just for. ما قالوا لي في مسابقة كوسبلاي، كان دخلت معاكم. Gamescom this year is Gamescom Now, which you can check out at gamescom.global. Now, one game you'll hear more about later on IGN's post-show is this one, a return of 2 classic characters that I love. Check this out. عطنا. وش ذا؟ In a world gone strange. سام ماكس! سام ماكس! سام ماكس! Stands against the dark. سام اند ماكس! يس! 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 سام اند ماكس! But even they could use some help. Oh my god! Slip on this little beauty for effect. يس! بس لحظة وش اللعبة هذه؟ Hello, miss. سام ماكس! ايش اللعبة طيب؟ اوكي وين؟ ايش؟ اعطونا معلومات. اوه يس، هذه لعبة بوينت اند كليك رهيبة قديمة. اوه ماي جاد. عرفتها من الرسم الفارق. To my wonderful co-host for ONL from IGN. اوكي هذه انا انبسطت الحين. Thank you, Jeff. What's up, everyone? I'm Sydney Goodman, and I am thrilled to be here. Gamescom is رهيبة سام ماكس، من أفضل الألعاب الغاز اللي مرت علي. telling you about all the different ways that IGN is involved in this year's festivities. But first, I have an award to announce. The winner of Best Nintendo Switch Game is Little Nightmares 2. Oof! Huge congratulations. Winner how? Like I said, IGN is going to be here for all of Gamescom with great shows such as the Gamescom Studio, where you can find me and my co-hosts هذه الجهة الثانية. content, interviews, dev talks, and more. Plus, we have Gamescom Awesome Indies. يا ماما. With and for عندك لاج في الجهة الثانية. Premieres Saturday, August 29th at 7 p.m. Central European Time, so be sure to tune in for more announcements and special guests. طب كملي وين الفلوس؟ Jeff for our next big world premiere. كملي هنا واحد بس كذا وخلاص انتهينا. ايش اللي؟ the Gamescom studio and also Awesome Indies, and هذه موضة الحين. daily show tomorrow, so looking forward to that. All right, well, on to our next game. In the next World of Warcraft I don't care about expansion, players will journey beyond the mortal world of Azeroth to a place where no living soul has set foot before. The Shadowlands, the afterlife of an entire Warcraft universe. The infinite realms of the Shadowlands are watched over by different factions, known as Covenants, each holding dominion over a different aspect of the afterlife. And depending on how someone lived their mortal life, they may end up as part of one of these covenants when they cross over into the Shadowlands. Today, we're excited to give you a closer look at the noble and pure Kyrian Covenant from the realm of Bastion, who are charged with carrying the souls of the dead into the beyond. تعجب الظاهر ذي. So sit back and فشين موجود أنت. world premiere of فشين. Bastion, the first in Blizzard Entertainment's new 4-part series of ترجم لنا حسين حق وورد ووركرافت. اوكي حد شادو من. هذا شيء كويس الحين اللي بيجي الحين. والله الى الحين انا مبسوط من الالعاب اللي حطوها. سامن ماكس جابوا لك حق باك تو ذا فيوتشر، هذه صدمه رهيبه. ولعبة البنت الهندية بعد شكلها جامدة، ايش اسمها؟ انون 9. الى الحين مبسوط انا من الايفنت، ماني بزعلان. هذا حسيته خط سكايرم ذا اكثر من انه يكون واو. واو. ايش اللور هذا؟ Welcome to Bastion. You led a truly selfless life, and for that, you have been chosen. Chosen? يا ابوي زعجتم، رديت تو منزلين اضافه، وش تبي؟ خلاص نزلوا لك اضافه راح صيد حيوانات زياده. حق الطور. ما راح اجيب لك زياده اضافه ردت، وش هو اضافه ايش بالضبط؟ There is no evil here.
The darkness was sealed within the maw long ago. You're wrong. He destroyed my home, murdered my people and my king. He must be punished. You are an aspirant now. You must accept تقول أنت أسبرين. and purge yourself of this desire for vengeance. What I desire is justice. كريتس حقهم. Devos, why are you training this soul? It is beneath your station as a paragon. He cannot let go. He continues to demand retribution for his death. And this concerns you? Many souls take eons to ascend. Yes, but this one seems broken. مو عجبتك هذه هوشين؟ Unlike any soul I have seen. I have begun to wonder whether he was deemed أوثر. worthy of هذا أوثر. by mistake. Be careful, Devos. I would not let the Archon hear such a thought. In time, he will forget. Trust our ways. Trust the path. Devos, how long must we train? Until you are ready to ascend. And what is keeping me from ascension? Nothing but the إيه هذه واو يا حسين. أوه ماي جاد. حسين أنت أهبل. تقول سماجة وأدري إنها واو. وأنا متأمل فيك. وش. Who did this to you? He was my student. He betrayed us all. Show me. What? Oh shit! اللور شكله جامد. On his blade were unmistakable. This dark agent ايوه Lich King. on a mortal world with the power Damn. of itself in hand. Our realm is imperiled. Impossible. The maw is inescapable. You must return to the path. If he had purged his life, we never would have known of this calamity. The path is flawed. Enough! The order of the Shadowlands depends on the execution of our eternal charge. You will abandon this course. As you command. هذه الحين بتنزل. بتصير مع الهيومنز. لا بس فيها vengeance. Uther, the time of your ascension has come. I thought I was not ready. Do you wish to see him punished? I do. Then prepare yourself. Damn. صار انجل. The moment he falls, we will claim him. طبعا خسروا ليتش كينج. هذا هو. يكمل بعد الليتش كينج مباشرة. I see. Only darkness. والله جيت على طول. For me. Now, cast him into the maw. Return him to the darkness he served. His eternal suffering awaits. He was. عارف اللور حق اللعبة ما يحتاج العبها. شفت فيديوهات وكذا مرة يعجبني اللور حق واو. وكنت العبها زمان ترى مرة بس طفشت. Not vengeance. Justice. دام.
طب اللي يلعبون وين موقعهم العراب من هذا كله؟ ايش اسمه؟ شادو لاندز. الله هذا شادو لاندز لسه ما نزل. مو هذا كانت حق الحيوان هذيك اللي صارت بدالة الليتش كينج؟ ولا ذاك شيء ثاني؟ لخبط بينهم انا. You guys enjoyed that exclusive look at Bastion. Now we know many of you can't wait to experience Shadowlands, and our friends at Blizzard want you to know the wait is almost over. هل لعبة يوبي سوفت ولا وش ذي؟ اوكي الحين بوريك الجيم بلاي. يا اخي كل ما اشوف واو يعورني قلبي. نفس جرافيكس دارك سايدرز. مرة يعورني قلبي. والله نفس جرافيكس دارك سايدرز. الله دارك سايدرز 2 و 3 كلهم. لا ما راح والله يمكن بلو سكاي، والله يمكن فاينل فانتسي، يمكن لا بس اتوقع حق بلاي ستيشن ذيك. انسي ما راح تشوفينها هنا. بتشوفينها بحق بلاي ستيشن لما يسوونها سوني. لا ما في تقطيع عندي انا. التقطيع تشوف هذا من نفسهم مو عندي. October 27th, it is official, and we have so much more opening night live still to go for you. Ratchet and Clank, PlayStation 5. Stay tuned. All right, but now it's time for the announcement of a new universe that is coming to gaming for the first time with a project from a Canadian studio. Check this out. الحين في تقطيع. They have returned. They corrupted, divided, conquered, until finally, the gates of the celestial realm were thrown open. Our last remaining hope, the Stormcast Eternals, vengeance made manifest. تمام حلو. اي هذا من نتورك اللي عندنا بالحاره عادي معلش. قاعد اشوف هنا قام يرقى بس الحين ضبط. ايه وش ذا؟ Now, you guys may remember back in June, I had some masked fun with my buddy Crash. Yes, Crash! Announcing Crash 4, It's About Time. With the game, Crash, of course, had to come back for opening night live. So let's bring him out, everybody. Crash Bandicoot. الكوسبلاي هذاك الرهيب. What? وينه؟ He's where? هذا رهيب يا اخي لابس ماسك. قابلته ب 3 هذا صورت معاه. خليته يتكلم عربي. قال لي مرحبا. السلام عليكم يقول. اوه الحمار راح جيمسكوم. راح جيمسكوم الايفنت نفسه. هذا جيمسكوم الايفنت اتذكره. راح جيمسكوم. حضرت هذا المكان كله. يو القاعة هذه. Poor Crash apparently didn't get the memo about Gamescom. But to tell us more about what we just saw, I'm joined by Lou Studdert from Toys for Bob. Lou, what هذا رهيب قابلته مرة إنسان رهيب. Gamescom bot. Apparently you saw him wandering around Cologne, but what he was hinting at was kind of our reveal of what we call flashback tapes, which are a brand new style of level that we are announcing here today. Oh! Okay, so how do these flashback levels kind of play into the overall Crash 4? شيء جديد. Yeah, so the way that the flashback tape levels work is that they are kind of a peek back in time to the 90s when Neo Cortex was actually testing on Crash and Coco before the events of Crash Bandicoot 1. And they're kind of these devious puzzle rooms that we've made, and they're
really hard and they're really awesome. And Nice. they're super creative and we مود can't wait جديد. to get people's hands on them. Yeah, no, I got to play a demo of this a few weeks ago. فلاش باك يقولك تلعب بالتسعينات لما كورتكس كان يسوي تجارب على كراش ويكون مليان الغاز وصعب مرة. How do you get to them? Sure. So players actually have to collect the flashback tapes in the levels themselves. They're an object that they can pick up. تجمع قطع من المراحل. They have to reach them in the level without dying. بعدين تفتح لك مرحلة الفلاش باك الجديدة. حلو والله. So players have to reach these objects in the level, pick them up, and then once. لا ما فاتك شيء توني ضاغط ستارت أنا. توني ضاغط ستارت. So beyond the pure مرة ساعة يقول فاتني شيء. What other fun? How are these fun for players to kind of experience, and what do they get to do in them? Sure. So one of the things that we did was we actually used these as, like I said, puzzle rooms. Really kind of fun, الغاز وناسة. ways for Crash to really express that pure platform kind of aspect of gameplay that we know and love about the franchise. But then, narratively for us, it was really cool to layer in kind of a unique perspective to the franchise. This is the moment when Cortex is really excited about the prospect of Crash being on his team, because Crash was originally created by Cortex, and so this is a weird point in time that's never really been explored in the games before. Awesome. All right, well, Crash 4, It's About Time looks phenomenal, Lou. We cannot wait to check it out in October. Thanks for joining us. Yeah, thanks for having me. Awesome. All right, well, we will be right back after this for more Gamescom Opening Night Live. من زمان في دبل جمب، ايش دعوة؟ اوه اوت رايدرز، هذه اللعبة مرة متحمس لها، انا مرة متحمس لها. من يوم انا قاعد اسوي الفيديو حقها الصوت اللي اعطونا اياه، لان احنا نسوي الفيديوهات الصوت حقتهم حق كل شيء بانجليزي، انا اترجم كلام بالعربي تسمعون صوتي في قناة ترو جيمز، تقدرون تشوفون الفيديو. يشرح لك طريقة الجيم بلاي والشخصيات. هذه ديستني بس احسن من ديستني بالنسبة لي. ديستني بالطريقة الصحيحة. مرة جامدة. حلوة مرة هذه اوت رايدرز. فيها جابز واشياء وكستات ومهمات واند جيم. اسلحة. مرة متحمس لها ذي انا. هذا الكلاس الجديد اللي استعرضوه اللي هو التكنومانسر، واستعرضوا برضو شو اسمه ايش اسمه؟ ديفستيتر. ديفستيتر هذا اللي يوقف الرصاص يرجع لهم اياه، اذا موت احد جنبه ياخذ منه اتش بي. افكار رهيبه. بلعب بي اس 5 بلعبها. الله ريد بول يديك جوانح. ايش الخشه ايش تبي الخير؟ هذا هايبر سكيب اللعبه حقت يوبي سوفت. اجربها. ما احب العب باتل رويال بشكل عام، بس عارف ان في ناس تعجبهم فهنيئا لهم. بالشكل انترستنج هذه. ما ادري يا بلو سكاي، والله ما ادري. اوه كابتن ماجد، بعد الحدث بنبدا تختيم قصة كابتن ماجد. ها نبدا نلعب كابتن ماجد على البي سي بعد. يعني تشوفون 60 اطار 60 اطار، شغل كلام كبير. متحمس لها انا صراحة. Welcome to Necromunda. I can see you're new here. Let Focus. me get you up to speed. The Underhive's known well. A sprawl of humanity suffering away like ants. Deep underground where we ain't causing trouble but are rich boys and girls, no matter how loud we are. And do we ever make some noise? Every Orlok says they could shoot the tail off a lashworm and they'd splash your head from 20 هذه خايسة شكلها ما تعجبني. وش ذي؟ I don't want to say immortal, but when their armor, blood, skin and will are of iron, it's a potent combo.
why would someone like you want to know about an all-female gang of psychopaths, drug dealers, killers, cloners, and... Oh, makes sense. And Escher will cut you up just for the fun of it. Goliaths are big. That's it. Anything smaller than them doesn't deserve to live. رهيب الناريتر رهيب. هذه ويستلاند 3. Now, mixing that whole pot together in a place like this, you can imagine what happens. Chaos, gang warfare, for wealth, for power, hell, sometimes just for fun. So, think you're ready? Necromunda under Hive Wars comes to PlayStation 4. لا مو هذا شيء ثاني. نكروماندا اسمه. ما هو ويستلاند 3. O futuro dos jogos, além de realidades virtuais extremamente fidedignas e realistas, eu acho que também se encontra em formas mais expressivas e absurdas, quebrando cada vez mais esses paradigmas de formato de videogame que a gente tem e sendo usado mais do que nunca como uma ferramenta de expressão artística. I envision the future gaming to be quite YouTubers and quite online. The next generation of console will clearly allow AAA and indie developers to build more creative-driven games that I hope will cover more diverse subjects. I want to play all kinds of stories about people and places, both real and imagined. I want comedy games, I want autobiographical games. ما عندك مطبخ العاب ورا. وراك مشكوك فيك انت. Nos games eu vejo uma evolução obviamente gráfica, mas eu vejo ainda mais evolução na inteligência artificial e na maneira com a qual a gente interage com os games, tudo em busca de experiências mais imersivas. Swedish. You know, one of the things I love about opening night is that we can show you the biggest games in the industry and also smaller titles that should be on your radar. So pay attention to this next game. It comes from a team of 2 in Sweden, Tuxedo Labs. Over the past 3 years, developer Dennis Gustafsson has built his own game engine to realize his vision for a fully destructible game world. What he's building has absolutely blown me away, so I asked Dennis to prepare a special trailer just for tonight. I hope you're equally inspired by the ideas in this next game. Definitely one to watch. Teardown. What? اوكي لعبة جديدة من السويد. خلينا نشوف عندهم. ايش هذا؟ ماينكرافت؟ لين ترو انتراكتيف اوكي. ايش هذا؟ فيرست بيرسون؟ وش السالفة؟ سيارات؟ ها؟ والله رسوم انترستنج بس ايش السالفة؟ هايست تسرق وش يعني؟ ها؟ كل هذا عشان يسرق محل؟ بل ايوه والله انترستنج. تير داون اوكي انترستنج. Last year at Open Night Live, we announced Little Nightmares 2 to the world. Well, the team at Tarsier Studios hasn't shown anything قبل ما تنزل 2 بلعب 1 مرة ثانية كلها من جديد بخلصها بالبثوث. Here is a first look at the gameplay of Little Nightmares 2, which is coming next February, with more to come throughout the week. الله فبراير مطولة. On Gamescom Studio tomorrow. مطولة ذي. فبراير السنة الجاية. Nice. All right, thank you.
اوه صراحة تلعب بالشخصيتين موجودة. هذا حق الاضافة ذا الولد. وين 9 اسمها ولا 7؟ ايش كان اسمها رقم هي اتذكر 9 الا صح؟ البنت اسمها كان الصفر 9. وهذا فكرته رهيبة يمه، فكرة تخوف. وات شت 6 صح 6 ايوه. اوه ماي جاد والله شكلها جامدة وتخوف. وين 6؟ البطل هذا ابو 6 وينها؟ بعيدة ملاك ما عليك لازم، بس محين بعدين. اوه هذه حلوة شكلها مصارعة. جيري هذه شكلها رهيبة. This arcade-style video game is over-the-top outrageous with over 70 WWE. لا هذا أفضل من ليمبو بمليون مرة. Like never before. Oh no! Hold on to your toupee, Moro. Look out below. WWE is LIT. You know, I'm a little more old school than Moro, so I can't wait to see these WWE legends teach these kids a thing or two. And you know what? Here's a closer look at the insane action. It's a great evening for WWE. ما أحب مصارعة البنات. Oh wow! Take that. كلهم تمعيط شعور وصراخ هذا هو. Now let's keep this party rolling with another matchup. Hey Undertaker. The Undertaker has risen, and Finn Balor is about to be taken for his last ride. Mamma mia! What a move! Finish him! Oh no! He just hit the snooze button. How do you lose like that? What's the matter with you legends? This is just an example of the pandemonium that you're going to experience when you head to the battlegrounds. Whew, that's a big toy hammer. Oh, I can't believe my eyes. Seth Rollins delivers the stomp. What a night. What a night. This is the greatest thing I've ever seen. Pre-order WWE 2K Battlegrounds today and brawl without limits. Mamma mia! Oh, sorry, Moro. I know that's your line. Hello again. I have even more awards to announce, so let's get right down to it. The winner of Best Action Adventure Game is Watch Dogs Legion. The city needs a resistance, and it starts with you. What do you say? كلها تمعيط شعور ملاك من جدك. ايه كذا يصرخون. انا كنت اقدمها مصارعة البنات ما احبها مملة. The winner of Best Multiplayer Game is Operation Tango. Operation Tango. It takes two to save the world. ايش هذا؟ ايش صار في جوائز حقت العروض. حتى العروس عليها جوائز. Best Indie Game is Curious Expedition 2. واع. ما في امل العبها ذي. It was time for the world to learn my name.
Congratulations to all the winners. As I mentioned, والله من زمان عنهم المصارعة فما ادري يتغير وضع ولا لا. shows and new ways for you to get all your gaming news. فيها شون مايكل يا كاردز. ايش دعوة ما فيها شون مايكل؟ Gamescom 2020 is the heart of gaming, and you can keep to the beat right here on IGN. We've turned the single biggest show in gaming into 5. Gamescom Now is your virtual show floor with up to the second live coverage. Gamescom Daily Show, Gamescom's first ever late night talk show, our Gamescom Awesome Indie Show, the freshest deep cuts in indie gaming, and finally the Gamescom Best of Show, including the Gamescom Award. Gamescom 2020 is available on IGN and wherever you stream Gamescom Now. كمل. And now it is time to talk about that best action game winner, Star Wars Squadrons. This is a new immersive space combat game from Motive Studios that delivers the ultimate Star Wars لا نير ولا بايونيتا. ما في نير جديدة. Squadrons, you'll suit up and fly for both the New Republic and the بالجوال. Galactic Empire across intense 5v5 multiplayer battles, as well as an all-new, authentic single-player story set after the events of Star Wars Episode 6, Return of the Jedi. Today, we'll get a glimpse at what Squadron's story has to offer by taking a brief look at one of the single-player missions featuring some light narration by the Motive team. اوكي حلو نشوف الجيم بلاي حق ستار وورز سكوادرون هذه، يعني ما احبها انا بس انا عارف ان اللعبة رهيبة. حقت ال 64 ممتازة كانت. Light or dark, freedom or destruction. The Empire chose to destroy Alderaan in order to spread fear and douse the fires of rebellion. But the heroic pilots of the Rebel Alliance have chosen to keep fighting, to show the Empire that we are not afraid. It was their bravery that ended Palpatine's ريماستر ما ادري والله يقول جديدة. However, the Empire lives on, ما ادري. shattered though it may be. As I speak, Imperial forces are edging toward the Bormir. ولا سايلنت هيل ما راح تشوف. سايلنت هيل بتشوف على سوني مو هنا. As their empire collapses, إذا في هذا. try to tighten their grip. But the galaxy is changing, and you can be a part of it. With the help of brave and daring pilots, this war can end. Make a choice. Fly with the New Republic. Well, gameplay. Change our galaxy for the better. Hi, I'm Suzanne Hunka, narrative producer on Star Wars Squadrons. اسمك سوزان هانكا؟ Our single-player story is one of daring pilots اسمك بوري؟ and rivalries. Titan Squadron, hunt down this Starhawk and eliminate it. Gladly, Admiral Sloan. Over the course of the story, you'll How's fly gameplay? as 2 pilots on opposite sides of the war. And, like all modes in Star Wars Squadrons, you'll have the option to experience every mission fully immersed in VR. Wedge Antilles. Wow, VR. Wow. I hear you're the reason I was able to finally get a comm through. Today, we're giving you a glimpse of an early Imperial mission behind enemy lines. One of our spies, Agent Thorne, has discovered vital intelligence on Project Starhawk. Your mission is to extract her from an orbital outpost above Hosnian Prime. Behind enemy lines, you'll have to eliminate perimeter يا راسي. ايش الدوخة ذي؟ When you've secured the area, ما في هم الالعاب ذي بدوخ. لا في ار يقول لك بعد فيه هي جزاك الخير. Once Thorne is secure, reach your Gozanti cruisers and return to the Overseer. Cover our escape and escort us to the jump point. We have Republic corvettes inbound. Move, Titan. Ladies, change course and keep Agent Thorne safe. Titan 3, take out those fighters. Understood. ما ندري يا بلو سكاي متى الحدث، اتوقع سبتمبر. يا سبتمبر يا اكتوبر يمكن ما ادري. لازم سبتمبر يجي شيء. Each mission will immerse you into the escalating conflict between the New Republic and a shattered empire. هو احسن في ار ريزنت ايفل 7 كان شيء اسطوري. 8 يقول لك انه بيصير في ار نفس ريزنت ايفل 7 حماس. And join the galaxy's finest. I need you focused and ready to go. From bombing runs at the Nadiri dockyards to setting a trap in the Xavian abyss, the story of these rival squadrons will push the war to the brink and define the galaxy for years to come. I look forward to seeing you in combat. المفروض بس ينزلون في ار جديد مطور. بالضبط ملاك. بس انت لعبتي جداي وعجبتك، بتلعبين هذه؟ ما اعتقد تلعبين هذه. صح؟ جداي عشان حلوه صار اكشن ادفنتشر. All EA has to share from a galaxy far, far away today. At Star Wars Galaxy Edge, you can enter the world of Batuu, where you can visit Oga's Cantina or jump into the Millennium Falcon on a run to Smuggler's Cove. It was
This incredible adventure at Disneyland Resort and Walt Disney World Resort that inspired The Sims' latest game. والله ما ادري. Check this out. لا يسمعك هوشين ملاك يعصب ترى يعشق اللعبة اللي تو. ايش هذا؟ سيمز ستار وورز. والله حلو. Interesting. ايش هذا لعبة ولا ايش؟ شكله ستوري ذا كيف؟ لكنهم خلاط. قلنا دايفرستي بس مو كذا. ايش هذا بالضبط؟ عارف ايه. ادري ان ادم تيم سبور ايش دعوه. There is even more Star Wars to come later in the show. Lego Star Wars, the Skywalker Saga is up, and as we move into our second hour, we've got Fall Guys Season 2 still to come, the reveal of that, which I can't wait for you guys to see. And of course, a gameplay demo of Ratchet and Clank Rift Apart for PlayStation 5. Right now, you might remember this next game from Annapurna Interactive from last year's Microsoft E3 event. And today, I'm excited to share a new announcement from the team. This interactive thriller about a man stuck in a time loop is one of this year's most intriguing indie titles. And now they've added an absolutely all-star cast to the game. Here's a whole new look. موجودة اي بنشوف لها جيم بلاي. هذه لعبة في اي 3 شفناها مرة رهيبة فكرتها اللعبة هذه اللي بتكلم عنها. الظاهر اسمها 3-2 شيء زي كذا. حلوة فكرتها. أخيرا بنشوف شيء عنها. تموت زوجته بعدين كل شوي يرجع للوقت يشوف يحقق يتغير أشياء. مرة انترستنج اللعبة ذي. Look at it as a whole, then silently repeat these حلوة ذي. May you be free from suffering. May you be كل شوي يرجع بالزمن، كل شوي يرجع بالزمن، يعيد اليوم حقه، يعيد اليوم حقه. Enjoy. ويليام دافو 12 minutes اسمه ايه. يا ليل ما حطوا تاريخ، ذل امنا ذولي. والله ذل امنا فيها. That's going to be a really special indie game. So glad to announce that here on the show. Godfall. Game Awards, we announced Godfall. هذه متحمس لها Godfall صراحة، مرة متحمس لها. PlayStation 5 and PC from Counterplay. Tonight we've got a quick sneak peek of one of the new Valor plates with more footage coming as part of Gamescom 2020. Check this out. هذه متحمس لها صراحة. الثبانة ذي كامل رايدر. والله رهيب اللبس صراحة. خل عنك التقطيع من عندهم ترى مو من عندي. التقطيع هذا من عندهم مش من عندي. والله لبس رهيب مرة. واو. We have much more O&L to come. Exclusive looks at Lego Star Wars, The Skywalker Saga, Fall Guys Season 2. Wait until you see what the Mediatonic guys are up to, and so much more. But first, I'm sure you saw that earlier this week, Heart of Deimos, Warframe's newest
expansion was released on PC, Xbox, and PS4, and today it's also on Switch, all platforms. Here's a look at the heart of Deimos. هذه ما لعبتها وور فريم هذه ما ادري كيف. Expand, explore, tear the veil asunder. حلوة ذي. Subvert new territory to our sovereign will. But that was what it wanted too. It raged unchecked through metal, bone, flesh. Life. We are infested with it. What? Visitors? Now, the gateway is failing. The jaws close. The final heartbeat approaches. Have you tried turning it off and on again? But before we fall, we shall scream. There is أي لعبة. who will hear the heart. ومين ذا أبو فراس محمد أحمري وش ذا مين ذا؟ فودي؟ مين؟ So many people have been discovering or أنت اللي عندك مطبخ ألعاب ورا وفوق جيتار، شو وضعك أنت؟ وش تسوين بالحجر الصحي؟ middle-aged parents who suddenly find they have to do something together. لا عندك حقة سكريم كذبية وألعاب أطفال. شكلها نيرسري هذه، شكلها حقة حضانة ذي لسفتها. And as a result, it's more important than ever that we keep making different, interesting things for folk to play. وش البنت هيونة ما أعطيناها كذا. Tem sido um período difícil. لا شكلها شيء. Então, nesse momento eu acho que a gente precisa lembrar de mostrar mais empatia. شكلها حضانة ولا شيء. Mais amor, mais carinho e saber que a gente vai sair dessa juntos. خلصت الغرف في البيت. Mas isso tudo vai passar. I hope everybody gets healthy and safely through this corona virus time. عطني خوخ. خوخ. شوف عطني اياه يلمع الله ياخذ. Na minha opinião pessoal, جعلك تغص فيه. a forma de arte mais incrível de se expressar. ابو فراس. Eles englobam tudo. هو يحب اللعبة؟ ما ادري صراحة. احلى تحية لابو فراس. وكشكول كلهم بعد. ما سبيت انا ما اعرفها صراحة، انت قصدك على شو اسمها فور فريم؟ ما اعرف انا شيء المشكلة. انا اسهل من لعبها بشوف ايش سالفتها. ايش هذا مودس؟ برازيل؟ وش ذا؟ وش ذا؟ ايش هذا؟ احلام العصر هذه. لا تقول زي رجاله طفشونا بالعاب الملتي بلاير ذي. سمكه وقطوه واسكري وش علك ذي؟ ايوه في القراصه. شو ذي انجل وين؟ ايش هذا؟ شكلها فيرست بيرسون اللعبه ذي زي اوفر واتش شكلها. لا مو جود فول هذا، ايش فيك انت؟ ايش هذه؟ وتو في الجزء الاول هذه، يعني احد شاف هذه قال انا ابغى جزء ثاني؟ ايش هذه؟ لا مو فيرست بيرسون، ايش ذي؟ ولا ادري عنها. اوه روبوت كبار. كروس اوفر مع مين؟ شكلها خايسه ذي. All
All right, guys, we're back officially into hour 2. We've got an hour more of great stuff to show you. باقي ساعة الحين أقول لك. 2 Beyond Light. Stasis, you're going to see a brand new look at that. Fall Guys Season 2 and Ratchet & Clank for PlayStation 5 and so much more across the next hour. Opening Night Live continues, and it just is the start of Gamescom 2020. But right now, on September 25th, Mafia Definitive Edition launches, a comprehensive, built-from-the-ground-up remake of the original Mafia. Tonight, we've got the exclusive debut of the next trailer, called A Life of Reward Too Big to Ignore, which deals with Tommy's induction into the Salieri crime family. Check this out. مافيا الجديدة هذه. All these Remake guys one. in this room, they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter to any of us. You know what that is, Tommy? They're loyal. That's right. One day you're busting your back, doing an honest day's work in a city that's been trying to scrape you off its heels since the day you stepped off the boat. And the next you're stuffing your pockets full of Salieri's dirty money. Go get him, Tommy! Teach these boys a lesson. Break every bone in their bodies. You want me to become one of those Wall Street boys? Don't sass me, Tommy. I'm trying to teach you the ropes, so you don't get strangled by them. Now you stay straight with me, you're gonna be living the high life, Tom. شكلها جيدة. You abuse my trust. Don Salieri, you won't ever need to worry about me. Okay then. هذا الريميك. Welcome to the family. مافيا. Next, we're going to introduce you to a turn-based multiplayer strategy FPS from a team in Montreal, Canada. Lemnis Game is coming in early 2021 and has a unique mechanic turn-based around a multiplayer 25-second FPS. كيف ذي تجي؟ كيف FPS ومالتيبلاير وتيرن بيست؟ شلون؟ How does this work? What? Interesting. والله مرة انترستنج. كل واحد يلعب دوره ويضرب، بعدين ينتهي دوره يجي دور الثاني ويخرب عليه، بس يغيرك يقول لك في الماضي والحاضر شيء زي كذا غريب فيها سيستمها. اول مرة في حياتي اشوف لعبة زي كذا. هذول اخترعوا شيء جديد الحين، حييهم والله. يا ساتر شو الخلط هذا؟ هذا شفتها في E3 من زمان، شفتها ولا نزلت الحين، والحين يقولك تأجلت. حلوة ذي مرة ليجو ستار وورز، مرة غير، صار اوبن وورلد. الحلو فيها انه صار اوبن وورلد وصار كوستات، صار اكثر وفي كوستات تسويها مرة حلوة. منتظرها صراحة، كنت وقتها يوم شفتها ب E3. I want to learn the ways of the Force and become a Jedi like my. وصاروا يتكلمون الحين، مو خرابيط. اكشلي من زمان يتكلمون صح؟ اي من ايام باتمان كانوا يتكلمون صحيح. بس كل الاجزاء تلعب فيها حماس، مرة حماس. By the dark side, young Skywalker has become. Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope. That boy is our last hope. No, there is another. يعني عجزت. Your sister Leia sent me. We need your help.
هاي شكلها حلوة. متى عاد؟ يا تطلع حلوة صح. Not him, the Falcon. واو كل اجزاء وشخصيات مختلفة تلعب فيهم، وكل شخصية لها اسلوب لعب خاص فيها وكوستات. انترستنج مرة، لعبة ضخمة ذي مرة. ان شاء الله يحطون تاريخ الحين. المفروض يحطون تاريخ. المفروض. وش ذا؟ يعني ليجو الكهرب حقه هيك. يلا حطوا تاريخ. سبتمبر، نوفمبر، سبرينج. الله السنة الجاية اجلوها. سبرينج. واو مطولة ذي. ابريل يعني تقريبا، ابريل وفوق. كيف جربتها انت؟ على كيفك؟ وين جربتها؟ All right, we'll be right back. عبد الله انت عليك اكياس غريبة. From huge new games like Ratchet and Clank, Rift Apart, Medal of Honor, Above and Beyond, and Destiny 2. But before that, here's a look at a game that is launching tonight on Nintendo Switch. إذا أنا في 3 ما جربتها، ما كان في جيم بلاي لها أبد. تشوفه قدامك بس. وين؟ ما حد لعبها ذي، ما حد جربها. Check this out, and remember, you can play this tonight. ايش هذه؟ وع والله شكلها خايسة. شو اللعبة الخايسة ذي؟ شاد جمع لك العاب كثيره خايسه ومجمع لك اياها. لا يكون هي. شو الراعي رسمي ريد بول؟ شاتات الروم ذي ولا ايش ذي؟ هذا ايش هذا؟ توتال روم 2؟ توتال روم 2 هذه؟ ايه 2 ممتاز، 2 من افضل الاجزاء كانت. لا سيفلايزيشنز هذه اي واحدة؟ اي مو توتال وور، سيفلايزيشنز بس اي واحدة؟ ما اعرف. ما احب الالعاب ذي انا اصلا بشكل عام يعني. ايج اوف امباير 3 شت. ولا هذه ولا هذه. ايج اوف امباير. ايش هذا؟ دارك بيكتشرز. We're near Little Hope. Did you hear that? What's more proof is needed that the devil شكلها حلوة. was in Little Hope.
الا جابوا واتش دوجز وقالوا انها فازت بجائزة احسن لعبة اكشن، ما ادري ايش هذا. بروجكت كارز. I gotta say, the game that I've given the most hours to, that I love going back to, is Assassin's Mario Creed Maker. Odyssey. I have to say, since Origins came out, this new reboot of Assassin's Creed, so to speak, that was my first time getting into it, and I have put almost 400 hours into Assassin's Creed Odyssey. At the moment, I enjoy to play Fall Guys with my friends. It's very funny. شوف فقرات رهيبة دراغون بول ورا. I have a few games that I binge play, games that I return to every year. Halo, the entire Master Chief Collection, is really a big one for me where that's concerned. But I also still just casually binge Animal Crossing, and I've been doing that basically all year. I haven't put down Animal Crossing since I downloaded it. I find the daily repetitive rhythm so soothing and predictable. Although much like my house, my island is still a complete tip. هلا. Up next, we have the award for Best Microsoft Xbox Game. And the winner is Tell Me Why. Congratulations to Don't Nod Entertainment. Well, after a big day of Gamescom events and announcements, you'll be happy to know that IGN is going to help you digest all that info with Gamescom Daily Show, where you can get all the daily highlights and a late night show experience from gamers for gamers. Back to you, Jeff. Thank you very much, Sid. And by the way, congratulations to Don't Nod for Tell Me Why, a really important game that is out now that you can play on Xbox and Game Pass. And as we know, there's a lot going on in the world, and that goes beyond the pandemic. Between social conflicts we're seeing in the news and acts of nature, we can see how vulnerable we as people can sometimes be. And now I think it's as important time as ever to remember to come together and support one another. We are a global gaming community. There are millions of people watching tonight, and I know we're all here because we love games, and we know that games are good in the world and can bring us together, and I think we've all felt that in 2020. So I think that's really important to remember amongst all the games and trailers. All right, well, one way as a community we can come together to do some good is the Gamescom Forest. Gamescom has launched Tell a me why reforestation it's project by nothing but planting a a Gamescom forest mistake. together Tell with the me community. why. Gamers Backstreet worldwide Boys. can go to gamescom.global and donate عشقي to Backstreet Boys plant more رهيبين. trees. So let's plant a forest together. All right, well, now we're going to move on to another game, and this one was announced back in May. Chorus is a dark space combat shooter where players take control of Nara on a quest to destroy the dark cult that created her, featuring rich, ray-traced 4K 60 FPS environments on next-gen hardware. Here is the first look at gameplay from Chorus. وش قال الحين ذا؟ ايش خربط؟ وش You have broken my heart. ايش لحظة هذه هذا شفنا عنها عرض صغير قبل، هل بنشوف جيم بلاي الحين؟ طيارات خايسة بعد، ما احب طيارات. ايش هذا؟ شوتر؟ لوكس نايس. مع اني ما احب العب طيارات كثير بس this looks nice. اهم شيء الغبار رهيب. ما في اسمه اوفر واتش 2 قصدك اوفر واتش 1.5. كورس هذه طلعت شوتر ذي. انترستنج. يا الكذاب مو قاسك وار فريم لا تصرف. وار فريم يوم جاء عرض حق شو اسمه ستار وورز ليجو يقول لي وار فريم قبلها ب7 عروض لاقيني. Fall Guys, I think, represents our industry at its absolute best. Well, soon the Fall Guys experience will evolve with Season 2. There's a lot of new stuff coming, and tonight, Fall Guys Mediatonic هذا is بيقول about to بيجيب لك give Season you 2 an الحين. exclusive sneak peek at what's next. Get ready. I think the internet is about to freak out. Here it is, Fall Guys Season 2.
How about this one? Hey, I'm Joe. I'm the lead game designer on Fall Guys Ultimate Knockout, and I just want to reach out and say thank you to everyone who's been playing and enjoying the game so far. As a team, we've been looking at all the fan arts, the memes, and the montages that people have been posting online, and the response to the game has really blown us away. Today, we just wanted to give everyone their first sneak peek at the rounds and the costumes that they can be enjoying as part of Fall Guys Season 2. طب لا تتأخر. In Season 2, you'll be dressing your Fall Guy as a medieval hero and competing across brand new rounds inspired by epic quests from the Middle Ages. Traverse giant drawbridges, dodge swinging axes, and scale movable siege ramps in the quest for هي نفسها بس الأشكال غير. show glory. هو نفسها بس سكن غير. لاقيني انتم. ابغى النايت والوزر. كان في شي تندف كذا ما اتذكر في شي تندف. في الحين قاموا يندفون. اوكي لا في اختلاف. We hope you enjoyed the sneak peek of Fall Guys Season 2. We're still adding the finishing touches to development, but if you want to stay up to date, then @FallGuysGame on Twitter is where you want to be. See you on the start line. الله يصلحك انت. My father has Colorado in the palm of his hand, and he's afraid to close his fist. I am not. هذا ويستلاند 3 يمكن ولا ايش ذي؟ Liberty's got more brains and cunning than both her brothers put together. She's the only one who could actually run Colorado. الا هذه ويستلاند 3. Vic's a depraved هذه ويستلاند 3. and Val's a brain without a spine. The years my father wasted grooming them for glory when I was right there. Back to Arizona, Rangers, and I'll pretend none of this happened. Stay, and you die alone. I really haven't found any new appreciation for gaming at this time because my appreciation for gaming before couldn't be higher. Com certeza, jogos multiplayer preenchem completamente a conexão social que eu preciso ter com outras pessoas nesses tempos de isolamento. E é o mais próximo que a gente pode ter de experiências reais com pessoas que estão longe da gente. You get to travel all over the world in games, which is something I've always taken for من granted. دي المزة. At the moment I'm playing Ghost of Tsushima and, you know, شيء I غريب kind of وجه. prefer it to the real Japan just because I've heard that in real life they don't let you run around with katanas. I appreciate games a lot more than films, music, or whatever, and it's just fine for me to have the time to play with friends or even with my family to have a lot of fun. I've been mostly at home with small children, and gaming is the only thing that I get to do for myself anymore. تقول small children شكل عيالة عندك كثير شكله. It's also a way to challenge my brain. Gaming is becoming clearly more important for a lot of people. You know, play is a natural instinct, and from Animal Crossing to والله مو كلهم ملاك. Ori, yes, it's definitely an incredible time now to be a gamer, yes. Hey everyone, I'm Vince Sampella, head of Respawn Entertainment.
When we set out to create Medal of Honor Above and Beyond, هلا we knew we wanted to بزنبلة. bring the series back to its roots. هلا بزنبلة. The Medal of Honor franchise is known for its powerful and exciting ميدل اوف اونر. قول له يا اخبار اخباركم. It's a series that is grounded in history, which tells emotionally authentic stories. هم بيرجعوا ميدل اوف اونر بس تكون في ار خايسة. The original Medal of Honor in 1999 is back at the helm of this project. okay. We'll hear more from him in just a bit. Peter and I actually worked together on Medal of Honor Allied Assault in 2002, and I'm really happy he's joined us at Respawn to craft a completely new experience in VR. What? The team is creating a riveting and emotional journey through World War II like you've never seen or played. It weaves in the personal stories of the veterans and survivors of the war through powerful interviews that help set the stage for what players will experience. It's more than just a game. And we could not be more excited to show the world the next look at Medal of Honor Above and Beyond and the game's action-packed story. Let's take a look. I know this is the first time some of you will see combat. I know you're scared. Let me be clear with all. نفس الأجزاء القديمة بس في ار خلوها. I'm scared too. جرافيكس خايس. والله تسع على وجهكم. مرة تسع على وجهكم. ايه تمصلحوا عند فيسبوك. تمصلحوا. Something big is happening inside Gestapo headquarters, and we don't know what it is. We're gonna have to improvise here. Members of the resistance are perhaps the bravest people fighting in this war. بالروكي. But you really should stop. بالدوام. There is no بالتوفيق يا بعدي. Sorry to interrupt, Lieutenant. شيء مهم والله جابوا العاب حلوة. جابوا لعبة بنت هندية مرة انترستنج بس ما جاب عنها شيء كثير بس سي جي عرض وفكرة قصة. جابوا سامن ماكس ما ادري تعرفوا ولا لا حق الارنب والكلب. لعبة قديمة تعجبني مرة كانت بوينت اند كليك. جابوا جاد فول عرض صغير. جابوا ايه جابوا بعد؟ جابوا بعد ستار وورز. يعني ما في شيء واو يعني مرة. ليتل نايت ميرز جابوها تو مرة خرافية شكلها تخوف. غير كذا ما في شيء ثاني الحين لسه. Somehow this motley crew has been tasked with saving civilization. لسه ما جاي عن ريزنت ايفل شيء لسه ننتظر نشوف ما ادري فيه ولا لا. ريزنت ايفل قمت اشك انا. لسه باقي تقريبا نص ساعة. يا لك اكلس هذا التسويق لا من فيسبوك غير طبيعي. لا البقر يقول لك لازم يكون عندك فيسبوك عشان تلعب اوكيولوس. من زين فيسبوك اصلا. Thank you so much, Vince. That looks incredible. And now we're here with Respawn Entertainment's Peter Hirschman, game director on Medal of Honor Above and Beyond, to talk more about the experience. Peter, I gotta say, the trailer really grabbed me. Such an incredible story that you're telling to. Tell us a bit about this single-player experience. What can we expect? Well, Jeff, thank you for having us on the show. I'm representing a whole team back at Respawn that's been working really hard on this, and it's so exciting to premiere this. اوكي جربها ليش لا. Metal going back to its roots was always about putting the player in the boots of a soldier fighting in World War II. And with VR, we're able to do that in almost a literal way. It's definitely the most immersive experience, most immersive combat experience I've ever been able to work on. And the story follows you as a player being recruited into the Office of Strategic Services, commonly known as the OSS. And their mission was sabotage, espionage, search and rescue, everything in ما عندنا إن شاء الله يعرضون Resident Evil 8. أتمنى. And they're known by a different set of initials now, the CIA. But during World War II, they sent operatives all over Europe. يا أخي عطوا option تلعبها من غير VR. شكل لعبة ممتعة. Tell a story where you get to go to these places and locations and participate in events that really helped shape the outcome of the war.
One of the things I love about the trailer is you can tell there's a lot of interactivity in the environment, emergent game player. You got the piano and other things in there. Tell us a bit about how you're using that to tell the story. It seems like it's all kind of through a first-person perspective, but there are some story sequences. How do you tell the story? Oh, well, we shot over 120 pages of narrative, which is more than some feature films. We had a huge international cast of phenomenal actors. And it was fantastic. And the story follows a classic three-act structure. Act 1 is working with the French resistance, getting ready for the invasion. Act 2 is D-Day itself and the fight to get to Berlin. And then the third act is dealing with the Nazi secret weapon program, which involved things like the 262 jet and the V2 rocket and things that could have really turned the tide of the war if we hadn't stopped them. So you get to go on this journey, this story. And the story is shot all from your perspective. Because it's VR, your head is the camera. We don't have cutscenes. We don't have edits. Everything revolves around your perspective. So you experience this story completely in first person as if you are there. So it creates a much more intimate and emotional connection with the characters and the things going on around you. It was an incredible way to shoot. One of our animators stood in for the player throughout the 3 weeks that we were on stage. And all the actors are always reacting and talking to you directly. And in VR, it's such a powerful thing. It's all about building that emotional connection, and it just makes the experience all the more authentic. Well, you and Vince, I know this series is really close to your heart, and I'm like, wow, there's so much. It looks really rich and detailed, obviously authentic as well. Paying tribute to everyone that was involved in the war. I wanted to ask you also about multiplayer, which is something that Respawn is really known for. افكر العب لكم بعدين سامند ماكس، لعبة الالغاز حق الكلب والارنب. وتعرفون ليش انا مره متحمس لها؟ رهيبه. في لعبه قديمه واحده بوينت اند كليك بلعبها، وبعدين في 5 العاب او 6 العاب 3D صايره والغاز على 360 على الاكس بوكس 1، يعني اقدر اشتريها على الاكس 1 ونلعبها. فشكلي بسوي سلسله سامن ماكس نستلمهم كلهم عشان اعرفكم عليهم قبل ما تنزل اللعبه الجديده حقت سامن ماكس. دام ان احنا قاعدين نلعب الغاز هالايام عندي في البثوث. ايش رايكم؟ والله يبغى له. حلوه هاد سامن ماكس، الغازه حلوه ممتعه، ضحك اللعبه اصلا. شكلها بلو سكاي. بس كم باقي؟ احنا الساعه كامله كم باقي؟ وبدا تقريبا نص ساعه باقي. Including a few that you can only do in VR, and we're really excited about people playing those, after it comes out. Wow, well, definitely a full-blown VR experience. I gotta say, I'm really excited to put the headset on and try this, and it's coming out later this year, right? Coming out holiday. بكمل مست 3 بس ناخذ بريك منها شوي. انت شو بتو خلصي ملاك ريفن؟ اكيد لازم اكمل مست، خاصة نهاية 2 ودك تشوف 3 شو بيصير فيها قدام بعد. It's a wonderful full circle. و2 جبت الترو اندنج فيها فكويسة. Careers working on those original set, going back first one and Allied Assault, and now to be able to bring Above and Beyond to a whole new generation is one of the most exciting things we've been involved with. Awesome. Thank you so much, Peter. Opening Night Live will be right back. And in the meantime, here's a look at a new game that is launching tonight. ها؟ يا رب شيء أحبي. يا رب شيء يعجبني. وش ذا؟ Fractured by the magic the vow keepers said they would protect us from. يقول هذه اللعبة بتنزل اليوم. Spellstorms still rage across the ruins of the Hollowlands. This is proof, they said. It isn't safe. It can't be controlled. Magic cannot be used. What the hell is this? ايش هذا؟ ايش هذا؟ But I am a battle mage. لا تقولي سالفة مالتي بلاير. الارت رهيب.
شاء الله لعبة سنجل بلاير هذه ما هي مالتي بلاير يا اخي. And now I fight to break free. يلا ورنا الجيم بلاي. وين الجيم بلاي؟ ايش السالفة؟ موسيقى بنت كلب، رسم رهيب. والله الموسيقى بنت كلب. ايش اسمها هذه زين؟ هذه جنشن؟ لا مش هي. الساوند تراك رهيب. لا مش جنشن ذي ملخبطون انتم. هذا مالتي بلاير. انا قايل مالتي بلاير. مرة مه طفشت من العاب المالتي بلاير وكلها نفس الشيء، ولا عمري سمعت فيها ذي. اذا بتنزل اليوم اتوقع تكون فري تو بلاي بعد. كيف اليوم يقولك تنزل وانت سكران انتوا ليش نظامك؟ بلاي فور فري. انا قلت لكم فري تو بلاي جيم. قهر والله فيه بوتنشل كان. يا ليل دعاية الجيم باس. خلاص شفنا ايفنت كامل حق جيم باس. ما ادري. هيلو تأجلت. هيلو لا تحطونها، ما يسمع الأجم ذولي. الأجن غير مسمى. حق الكلاود. So many great games in Xbox Game Pass, and many of tonight's games are in it as well. Every year at Gamescom, we like to highlight some incredible games made in Germany. And tonight, we have a special announcement about one of the most legendary German games of all time, created by Factor 5. فارم سيميليتر. فارم سيميليتر ما عندهم يحبون ألمانيا. فارم سيميليتر تنباع هناك أكثر من فيفا. 最初タリカンの音楽を聴いた時に曲が素晴らしいだけじゃなくてアミガのサウンドそのものも素晴らしいと思います。هذه مو تركن؟ سبيس تركن؟ مو سوبر تركن هذه؟ Factor 5 was so far ahead of the curve and الا سوبر تركن هذه. pushed game technology as far as possible. صح. I'd say they're one of the greatest indie developers of all time. サウンドはすごいわ、グラフィックは綺麗だわ、ゲームプレイも滑らかで満足いくものだわで本当にすごかった。 هذا سوبر نتندو نزلت سوبر تركن والسيجا. لعبتها من زمان اتذكر. يقلدون مترويد. وش اسمه ذي؟ This was the first game that allowed me to completely fulfill my musical vision. It defined my career and the fans have been there ever since. To this day, it's one of my الا سوبر تركن والله قلت لكم
سوبر تركن. هذا اسمه تركن هنا، ما في سوبر يمكن. انا فنان، انا رهيب، انا اسطورة. جبتها ولا ما جبتها؟ ذكرها اللعبة حليوة، مو شيء واو. In June, Bungie revealed a new era of Destiny 2 that starts on November 10th with Beyond Light. For the first time ever, Guardians will add a new elemental power to their arsenal, the dark power of Stasis. With Stasis, players will take on the powers of darkness to control and dominate the battle. والله Destiny من زمان عنها. Look at Stasis from Destiny 2 Beyond Light. ودي بعدين امسك الستوري كله وادعس فيه الستوري حقها. Destiny ممتعة اللعبة. The floodgates are open. The darkness is here. As you step away from the light, we need only look inward. Focus your power. Let it grow. Our fight is far from over. لا هذه مو ريماستر، هذه شو اسمه، ما في ايش ريماستر، ما في ريماستر، هذه نيو اكسبانشن. يقول اكس بوكس سيريس اكس بيشغلها 4K و 60 فريمز بعدين، يعني يقول لك جست جود صراحه. Let them come. This is their fate. One after another. اوه حركة جديدة ثلجية. انا وورلوك حقتي. لا فيها. ايش ابسولفر ذي؟ مو غريبة. ابسولفر وش ذي؟ I have one more award to give out tonight, and that is Best Sony PlayStation Game. So, without further ado, the winner is Cyberpunk 2077. Congratulations. Sony. Of course, there are even more awards than the ones I announced tonight. So check out the Gamescom Awards user voting, where you can vote for your favorite streamer, Gamescom's Most Wanted, and Best of Gamescom. The winners will be revealed at Gamescom Best of Show, along with cool cosplayers, esports, and more. So tune in on Sunday, August 30th at 8 p.m. Central European Time to see the grand finale of this year's Gamescom, where we give gamers the stage. That's it for me tonight, but before I turn it back to Jeff, I just want to say that I hope everyone out there is staying safe and healthy. We're all in this together, so take care. Back to you, Jeff. قارب يخلص شكله الحين يجيبون راتس كلانك. It's great to have you on the show this year. All right, well, a lot of people have been wondering, what will the next generation of gaming feel like? How will it be different? What is that generational difference? Well, back in June, announcement of Ratchet and Clank يلا نشوف الجيم بلاي المنتظر. Games, a title which uses the power of PlayStation 5, the SSD hard drive, and the DualSense controller to create an experience that Insomniac تخيلوا يقول لك الريليس ديت حق راتشت اند كلانك لعبة اطلاق مع بلاي ستيشن 5. ام الحماس. An extended, uninterrupted demo of live PlayStation 5 gameplay of Ratchet and Clank Rift Apart. Enjoy. وبعدين بنزل مرة ثانية واشوفه 4K العرض هذا حق راتشت اند كلانك لازم. واو 60 فريمز من الحين تشوفه، بس الجيم مو ب 60 للاسف. الا اذا خلاها 60 لا 30 واضح اصلا. واو We're back.
and not far from where we last saw. الله راتشت اند We كلانك still have time to put a stop to this. حق بصاتهم. عشق اللعبة هذه. Oh dear. ولسه يبغى نجيب بلات في الأجزاء القديمة بعدين. واو الجرافيكس. دام. الجرافيكس رهيب. Feels good to be back in action. يا عمي عرض سي جي هذا واو جرافيكس مرة رهيب. Last one. The train's pulling away. Let's go. ايوه. والله ليجندا كويس اجل. كويس اني عرفت احد اللعبة. دكتور نفاريوس. Put down the Dimensionator, Nefarious. Put down the Dimensionator. Yeah, right. الحين بيروح عبر الزمن عبر الابعاد. ايوه. بنشوف الحين من غير لودينج. الحين بنشوف قوة بلايستيشن 5. بيستخدم هذه عليه شكله ويروح عبر مكان ثاني. ايوه. شوف هذا كله لايف. Is that supposed to happen? Hitting Nefarious's device seems to have destabilized reality. The bridge is shot. There has to be another way across. The rifts appeared to react to your device. Try pointing it at one of them. ايوه. واو. That was rather exciting. واو. ثواني. شوف. الانتقال بثواني. اوه تلفيل نايس نفس القديم. انا لما انضرب التوتوريال قام يخرب يعني كأنه شيء رهيب. ديتيل حلو. شكل اللعبة أسطورية. Damn. I knew you'd come. A kraken, or at least a very large octopus. كله واو. كيف كذا؟ مخي مو قاعد يجمع اللي قاعد يصير قدامي. كله جيم بلاي هذا. لا لودينج ولا تقطيع ولا. واو واو. الشوت جن الرهيب حقي. تذكرون الشوت جن ذا الرهيب حق الكهرب. ليفل اب. يزيد الاتاك الميلي حقك بعد. وش الرجل هذا يعني؟ ايه لما ينضرب يخرب عنده كل شيء كذا كأن الاجهزة اللي عنده قاعد تخرب. والله انترستنج. واو. دام هذه يبغى لها 4K بعدين اشوفها.
والله مرة نايس. That's all of them. We have to get the Dimensionator away from Nefarious. المرحلة كلها تغيرت. كيف كذا كيف؟ شلون؟ كله جيم بلاي ذا، ما هو سي جي ولا عرض ولا تبن ولا جيم بلاي. اوه ماي جاد. يلا تكفى، قولوا لعبة اطلاق، اللعبة تكفى، قولوا لعبة اطلاق. هنا لما تجي البنت، هنا لما تجي البنت بيورونا شيء عن البنت، بيورونا جيم بلاي لها شيء. طب هذا كله رسم جيم بلاي مو بسي جي. شات كم تجي البنت؟ لا تقهرونا. لا بس جابك الجيم بلاي كله يا كارت هالمرة. اوه ماي جاد، فك مخي. There you have it, Ratchet and Clank Rift Apart, and now I am joined by Marcus Smith and Mike. يلا خلينا نشوف يقولون المطورين حق اللعبة. Guys, it was so great to see that long uninterrupted demo of Rift Apart, and I have so many questions. It's amazing to see what you're doing with the power of PS5 and the SSD. Let me ask you first, Marcus, what are you able to do with Rift Apart that you haven't been able to do before in a Ratchet game because of the power of PS5? I mean, first and foremost, it's just pure horsepower enables us to fill our worlds with the kind of density and life that we've never been. يحب الحشرات ذا شكله. More importantly, perhaps حشرة كبيرة ذبانة ذيك. shifting that we have going on, which uses the SSD that allows us to fling the player from planet to planet to planet. وعنده ريكوردز بالهبل. Way faster than anything we've ever been able to do before. Yeah, إن شاء الله لعبة تطلع. We saw that in the demo. We had seen some of that in the trailer. So that's all actual gameplay. Mike, I'm curious, like how does that work as you kind of play through the game? Are there certain moments and levels where you can jump, or how do you play through that? Yeah, so in the game, there is dimensional damage spread throughout the galaxy that Ratchet and Clank have to find a way to fix. And you can find these weak points in space-time that you can pull to you with your rift tether. It's like being able to lasso a portal. And that enables you to basically like warp across the world to find new places to discover or gain a tactical advantage in combat. Wow, yeah, I got to say, like when you see that and you imagine the jumping from multiple worlds at instantaneously almost, and it sounds like there's no load screens throughout the entire game. That's right. Wow. That's right. Yep. Wow, all right. You are so confident, both of you say it. I like it. Release date. Sense that's something that is a big part of PS5. I've had a chance to hands-on with the controller, with the adaptive triggers and the haptics. How are you using that to sort of impact the gameplay of Rift Apart? من عنده مو من عندي. So at the heart of every Ratchet and Clank game is a powerful arsenal of weapons that just exude a ton of personality. And the DualSense is sort of like, it feels like it was made for Ratchet and Clank just because the haptics give us a whole new layer for the weapons to express themselves. So for example, your burst pistol, of course it gives you like a satisfying click or kick with every bullet. But when you throw the shatter bomb, you can actually feel the energy pulsing off the grenade fade away as it gets further apart from you. Basically, the haptics are expressive enough that every weapon feels different and you can tell what you're holding. But of course, the adaptive trigger like takes that to a functional level where, in addition to the trigger pull feeling unique, we can actually use that as a super intuitive way to add alternate functions to the weapons. So, for example, in the demo, we've got the Enforcer, which is a double-barreled shotgun.
you can pull the trigger part of the way down until you hit resistance to fire a single barrel. And then whenever you feel like it's the right time, pull it the rest of the way for a double shot. So you might be swarmed by a bunch of little enemies. You only want to waste one shot on them, and then wait a minute for even more to swarm in before finishing them off. But a big guy, you probably want to just give both barrels to right away. So there's a nice intuitive way of basically raising the skill ceiling and giving you more ways to play better. Wow. No, I'm excited to see how you guys are going to roll that out across what I'm sure are an insane, group of weapons as always. Plot-wise, Marcus, tell us a bit about this game. I think some fans have wondered, does this tie into the movie plot line, the game plot line? Like, how it would tell us in the Ratchet verse where this sits. Yeah. Well, canonically, this is an extension of Ratchet & Clank Into the Nexus, the 2013 game. But it's a standalone adventure. So it's one that, even if you've never played a Ratchet & Clank game, you can get into it and you'll understand it and you'll enjoy it. For hardcore fans, we have a lot of nods. You're gonna see a lot of returning characters and planets and see them all through a whole new light of multiple dimensionality. Yeah, no, this Rift Tether thing I think looks really exciting. And how often, is that something we saw in the demo? Is that something you're going to see frequently in the game? Are there special moments? I guess I'm curious how often you use that technique for gameplay. So the Rift Tether has created these anomalies all throughout the galaxy. You'll encounter those pretty often. There's even a few more types of dimensional damage you'll encounter that we haven't shown yet. Okay. Now, being pulled between worlds, that's localized to chasing after Dr. Nefarious in the demo. And that's sort of reserved for special moments when you really have to, when the dimensional damage really tears wide open. Well, I got to say, it looks incredible. And then at the end, we got another tease of this female Lombax. I know you guys have confirmed she is playable in parts of the game. I think everyone wants to know, though, do we have a name for her? The world is more interesting with mysteries, and we're going to have to keep this one a little longer. Do we get a number of letters in her name or anything? Too many smart people on the internet. They'll figure it out right away. طيب هو اللي قال هذا ان الجزء الثاني بيكمل عن نكسس هذا نزل على بلاي 3 جزء يعني يكمل عن طريق النكسس انترستنج يبين نرجع نلعب النكسس ونختمها لكم معناته بعدين قبل ما ينزل راتشت كلانك لازم العب الاجزاء اللي قبل لكم واوريكم اياها خاصه جزء النكسس مره مهم. To play this game. Anything you can share with us where you're at in development right now? Mike? يلا. So Ratchet & Clank is coming out in the PS5 launch window. We haven't announced a specific release date yet, so stay tuned for that. لحظة. What kind of window? Is it big window? بالضبط وش لانش ويندو؟ That's all we're gonna get, I'm sure. Ratchet & Clank. قال لانش ويندو يعني في بداية البلاي ستيشن 5 مو شرط لعبة اطلاق في اللانش ويندو يقول لك. حلو يعني قريبة اللعبة بتكون. Looks incredible. So thank you so much for all you've done. And we look forward to seeing more of Rift Apart soon. Thanks, Jeff. Take care. All right, Marcus and Mike from Insomniac, thanks for showing us that first look at Ratchet & Clank or PlayStation 5, and that's going to يقصد ان اللعبة يعني بينزل بلاي ستيشن 5 وفي زمن معين شهر شهرين ثلاثة بعدين تنزل لك راتشت & كلانك في هذا الزمن اللانش ويندو مو مؤكد او يمكن بعده باسبوعين ما ادري يعني خلصوا والله استمتعت بالعرض ما كان سيء في مفاجآت كانت في اشياء خايسة في اشياء حلوة not bad زي ما توقعت صار حلو ما قصرت. الثاني لا الاول جبت فيه بلاتنم الثاني بكمله بعدين بجيب بلاتنم لازم بعدين مو مشكلة حكينا عليها. طيب هذا كان جيمز كوم خلصناه. ايش رايكم في المعرض؟ لا مش ده. هذا والله جدا ممتع.
طيب خلينا نكمل شوي لعبة سيارات هذه، شوي نلعبها وبعدين ايش ودكم نلعب؟ تبون نلعب كابتن ماجد؟ مش كابتن ماجد ما تحملت عندي لسه، ما في كابتن ماجد بكره مو اليوم، يعني احتمال بلعب ستيم اسف ريفن يمكن، لا قصدي مست 3 بعدين، ما ادري اللي يريحكم انتم ايش تبون. كمل سيارات اخر، وين اللي مكبس له ذاك؟ في اشياء غريبه صحيح. سوني انقذت الحدث من زمان، يعني مو جديد ان عارفين راشد كلانك بيجيبونه، ونص الناس جايين عشان راشد كلانك، يعني شيء اكيد هذا. يعني اكبر شيء كان موجود في العرض كله راشد كلانك، ما في نقاش هذه. ما شفنا ريزنت ايفل للاسف، لكن احتمال بنشوفه مع بلاي ستيشن اذا شفنا عرضهم ما ادري متى at some point. يا ابوي توكل الطرزان حقتك ازعجت امي فيها. طرزان. وين دخلنا نسبقه؟ وين لفظة؟ الظهر ما اعرف. لا اوكي شكلها من هنا راح. لا غلط اسف. ارجع ريوس، ما في ريوس؟ كيف اللعبة ما في ريوس؟ ما في ريوس. في واحد جايني، في واحد جايني، لا تلف هناك يا حيوان. يمديني ارجع؟ ما ادري يمديني ارجع. يا جاك كذا؟ والله مداني. اوه والله مداني، كفو يلا خرب نلحقه. في واحد وراي بعد. طب خلينا نشوف اللي وراي هذا نسبقه، نتحداه. مو انت ازعجتني، طيب ايش تبون اجل؟ تعال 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 لف الحيوان ما جاني. يوه راح اجلس الازرق ذاك. كذب علي. سامن ماكس حلوه لعبه الكلب والارنب، ترى مره حلوه الالغاز حقتها، بس يبغى اشتريها بعدين على 360 على الاكس بوكس 1 على اساس انه يكون عندي كولكشن كلها حقها. موسيقى رهيبة. وين ذا؟ تعال يا حبيبي. وجع. وخر. ليه نومه؟ بالعكس حلو العرض. كيف نومه؟ ايش قاعد تقول انت وياه؟ عجبني ما كان سيء. زي ما توقعته يعني. وش ذا؟ واو فريق جديد هذا. الماستوز البنفسجية ريذم فريك. الله ايش في امه ذا؟ يا ابوي سكران انت، وخر خلاص بك. ريذم فريك دايموند ايمج اسمه التيم هذول الفرقة. والله شكله جامد، يبي لا ادرس عنه بس. حلو طريق سيدا، يلا نستفيد ان شاء الله. يلا موت الله ياخذ. كنت بلا اصقع ما تسوى علي. حس لو صقع بجيب العيد. يلا حلو الطريق سيدا. يلا شقيته شق. يس
كم يعطيني؟ اولا حلو. في واحد ثاني من جيبي الحين. في واحد قريب الحين نروح له. في سلسلة ثانية ودي ابدا فيها تختيم. ليجاسي اوف كين كل اجزائه. يبغاله والله. مرة يبغاله. ومن الجزء الاول الين رازييل كله. يلا تعال انت. واو شايل لامبورجيني ذي. ما ادري ما اعرف السيارات انا. وش ذي؟ هذا سكاي لاين. والله شكلها سريعة. بعد دايموند. ايش فيكم سكرانين انتم يا دايموند؟ يا عمي قلب وجهك زين في حالة طارة. يلا قلب وجهك. تورنيدو اسمه مو تورنيدو. تورنيدو. ما ايش قصده. برضه فريق الدايموند جديد. فريق الدايموند هذا. فريق الماسة. الماسة الزرقاء. ايوه كفو يا فهد. كفو يا فهد يا طارة. حلو حلو يا فهد يا سواق يا رهيب. جلد. يلا قرب نلفل الماكينة. سبب رايت. شطفتني. حلو نبي نوصل 10,000 عشان نقدر نلفل الماكينة. بعدين نتحدى الكلاب ذوليك الرايفلز مدري الواندررز. ندرس يلا نبغى زيادة. يلا واحد تعال وخر انت خلنا تبارى مع ذاك. نجلدهم كلهم جلد. هذا يوديني اياه. ما قاعد احاول اصير طاره. يلا شوتوكو باتل. وش ذا؟ اوه في 2 تيمز يعني. في 2 قدامي مو واحد. اي دونت يو نو. لا تقول لي فوق. اوه شت فوق. والله ما ادري. لا تقول هاي في لفه. لا تكفى. لا نو. ساعد الاثنين يجي من الطريق الثاني. في امل في امل. I think. ياشين الشوارع مع لفاتها اللي تدوخ ما تدري وين الطريق الصح. اللي في يسار ها؟ مفروض. ايوه تمام. هلا والله مرحبتين. وشت انتبه. تمام كيفك انت؟ هذه قديمة ايه ممتع بعد.
ولا في مين ذاك الكلب؟ ابى يصيد احد. ما ادري وشو اوتر، يمكن هنا. ايوه هذا الطريق اللي ابغاه، ابي الحق الازرق هذاك. لا اكتب الله يا اخي. خل اغير خريطتي. خريطتي هذه ما في احد. الخريطة ثانية. انا كم احتاج عشان اقدر الفل الماكينة؟ احتاج واو احتاج 10080 1080 راح طريق جديد. راح هنا شوف يلا. ودكم بعد اليوم نبدا مست 3 الجديده. مست 3 قصدي مو الجديده، هي قديمه، بس يعني تبون نبدا مست 3 بعدين اليوم سهره بنفسجي. بنفسجي فاز عليه صحيح، فاز عليه. هذا ازرق قدامي تمام. خلاص تمام مو مشكلة. الحين انا طلبت لي عشاء على بال ما يجي. اذا جاء بطفي البث هذا واقعد اكل اتعشى، وبعد العشاء باذن الله بنرجع ونكمل مست 3 ببث جديد نسهر عليه. واخر لا والله موسيقى جامدة. لا والله كان يمديني، يمكن ان شاء الله يمديني لسه، ان شاء الله يمديني. كان يمديني افوز عليه ترى، لانه صقع هو بالبدايه بس انقهر. ان شاء الله اوه يمديني اوصل له، يمديني اجي. يلا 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 لا ينتهي الوقت. كمان يس. لا والله كان يمديني، والله كان يمديني لو ما صقعت. ما عليكم عادي والله، ما اخليه مره ثانيه. يلا يلا وين بتسوق مره ثانيه. ايه لها قصة، بس تبدأ قصة جديدة ب3. والله انسحبت. ايش تقولين؟ ايش تقولين ملاك؟ مين تهددين انتي؟ تهددين مين؟ اوه هذا فريق جديد، تراي ويليامز مدري شو، تراي ريسنج. لا يمديني اوصلها بس لازم ما اصقع زي كذا. طريق سيده. اي والله طريق سيده هنا فرصه. دعس يا فهد، دعسته. يلا شد حيلك ان شاء الله طريق سيده يستمر. انا اسحب وشه بالضبط ملاك. مست ايوه. لا ما راح اسحب، لا تخافي ما في نوم. ايه لا ما عليك، انا كمان في سحبه. لا حرام شوتوني. يا طالع ملاك انت. اوكي كلمة ملاك خسرتني. لا ما راح اسحب والله صدمتيني. ما عليك، نايم العصر. حرام. ايوه تعالي خلي يجيني، لا تلف يمين. تعال. لا تعداني ذا. What just happened؟ طلعوني عشان وقفت؟ اوكي. قاعد العبها على دريم كاست، جهاز دريم كاست، محاكي دريم كاست طبعا. لا ما عليك، اليوم سهرة ما في سحبة لا تخافين.
والله في واحد حليله من الاردن اسمه جري، كان قاعد معي يلعب يطالعني طول الوقت، كان ريفن، كنا انا وياه قاعد نحل الغاز كذا، مره رهيب. اتمنى يكون يرجع بعد، ممتاز كان، مره متحمس، كان يبي يلعب برضو، يشوفني العب مست 3، عجبته مره 2. ايوه يلا تعال، هذا واحد جديد. ذا جابوه. هذا اللي فقعت وجههم الفريق ذا. اخر يا حيوان، لا تلف عليه عشان ما فقع وجهك. جامد. وين في العاب كثيره لعبت دريم كاست رهيبه، خاصه البثوث السابقه، ارجع اشوف بثوثي كلها دريم كاست، العاب نادره بعد. شفت هذا تعداني الحيوان، يمديني اجيبه ولا صعبه؟ لا مره سيارته قويه، لو يصقع بس الحيوان يمديني افوز عليه لو يصقع. ولا عن شكله. بعدين كلوك تاور مو الحين. جراي جديد، ايوه ملاك، كان واحد جديد صراحه من الاردن، مره حبوب رهيب، متحمس اللعبه والالغاز. هذا حاول افوز عليه. ما ادري المشكله كلمه افضل ما احبها انا، لان يا اخي احب الالعاب كثيره في نفس الوقت، التفضيل مره ما احبه ذا، خليني افكر زياده، ما بيفكر. والله سيارته قويه ذا المفقعه، شوف ما يمديني اجيبه، يبي لي الماكينه نمبر 2، يمكن لو يصقع اجيبه. ان شاء الله. ايوه اصقع، راح اصقع، سوي نفسك طاره، يا رب تصقع. انا اللي صقعت مو هو. هذا مره صعب علي، ما يمديني افوز عليه. قام يجون سيارات قويه، الله صار اسمي باورفل فريشمان، لفلت انا ولا ادري عن نفسي صراحه. نايس. لا ذا مره قوي ذا. دي 2 خلصتها ترى، 6 ساعات ما هي طويله هي، ما عليك. خلصتها دي 2 برضو حلوه مره، عجبتني، قصتها رهيبه. لا بسحب على هذا، بسبق اللي قدامه الازرق لا ما اقدر افوز عليه الحين. لا انا رجع. شوفي اللي لازم تعرفينه في الجزء الثاني اني خلصت المشن، معروف يعني اني انقذت كاثرين، عرفتي؟ مو حرق يعني، اكيد بنقذ كاثرين، هو الترو اندنج واتريوس، وبعدين راحوا مع بعض، ونفس الجزء الاول قال لي بعدين لما احتسك بكلمك. حطي ببالك هذا الشيء، هو تكمله بس انا حطي ببالك هذا الشيء. بس كيف انقذت كاثرين وايش صار ما راح اقول لك، تشوفين انت بعدين عادي يعني، عشان تبدين معانا الجزء الثالث على طول. افهم اني انقذت كاثرين وخلاص بس يعني، اللي هي زوجة هذاك اتريوس وزوجته. بعدين تشوفين البث الثاني وتشوفين الاشياء اللي صارت هناك، اشياء رهيبه. راح ولا ابغى اتشطب. لا يا حيوانات يا اخي، والله صايرين صعبين، يبي لي الفل سيارتي. حلو، بس من جد لا يفوتك بعدين الجزء الثاني، كمليها لان في اشياء رهيبه صارت مره انترستنج. صايرين اقوياء هنا، اتوقع هذول لو افوز عليهم يعطوني فلوس كثيره. يلا لازم افوز عليه ان شاء الله يمديني. جوالي وين عشان بدون ماك بعدين توهق. هذا يجي المطعم بعدين توهق، ما له داعي. بالطريق طريقي اكلي.
كيف اللعبة هذه عجبتكم؟ انا مرة عجبتني. سكاي لاين هذه صح؟ مازدا سكاي لاين لا نيسان سكاي لاين كانت. ايش يقول هنا؟ كم مرة؟ مرتين. اهبل ده. والله والله زقطت فيه. يلا مديني ان شاء الله. لا تلف كثير يا حيوان. لا الصقعات صعبة يا اخي. يا الله سواقة صعبة السيارة ذي. والله دعس ذا. حرام لازم ارفع الماكينة. لازم ارفع الماكينة. انا قاعد ارفعها مع ذولي. اذا ما في احد قدامي بغير الطريق. شكل الطريق ذا مرة صعب. الطريق ذا مرة صعب. بدون جلد. في واحد وراي. خلنا ننتظر يجي. كيكة تسوين؟ كيكة وشو؟ تعال. مو لازم تفهم القصة. بفهمك بشكل سريع الشخصيات بس بعدين عادي يعني. يعني القصة الأحداث حق الجزء الأول والثاني أقدر أخصك إياها بسرعة. بس الأشياء تصير رهيبة هي اللي لازم تشوفها بعدين. يلا تعال. هذا هذا رولينج. فقعت هجم كثير. هذا نمبر 4. اوكي ما لعبت مع نمبر 4. والله فقعتها شقيتها. سهلين ذولي مو صعبين. خذ راحتك حبيبي. لا لا لا. حلو نايس. نبي نجمع فلوس. سينمون حركات زي الايس تي حقي. ها شوفوا بخور فيك ملاك. اوه شت كم كله بنفسجي هنا. نغير طريقنا هنا مرة صعب. كلهم بنفسجيين. بعدين اجيكم. يبي يغير السيستم. في يقدر يغير سيستم النظام. ابي يغير اشياء مو شو اسمه. خلنا نسوي سيف اول. ابي يغير المايل وهذا. ما افهم بالمايل. ايش هذا؟ اوبشنز هنا. اوكي اوكي في اوبشن. خلينا نشوف فيه. ها ريل نورمال وش يعني؟ speed decrease when hitting walls or others. However, a bonus will be awarded if you win normal. Speed do not decrease when hitting walls or other cars. لا خلينا على البونس. ممتاز نبي البونس كويسة. ميني ماب وايد. خلي وايد احسن. كبير. on view behind. هذا معك منه. vibration تي في مود. ايش هذا؟ ست تي في مود. ايش ذا؟ وايد تي في. صار وايد. طيب كي كونفج. بريك اكسليتر. بريك بس زر واحد. اوكي والله التحكم سهل. اوكي ساوند ما يفرق ذا. نو افا ما في حقة الشيء اللي ببالي اني اغير المايز وذا الخرابيط ذي. خياس. ملاك كيفك الحين؟ احسن اكيد. وش فيك مرضتي زكمة ولا ايش؟ لا شكل دقيقة شوف.
ليه؟ هذا كنتاكي دائما يكلمني يقول لي وين بيتكم؟ اقول له قدام كذا كذا، هو انت عارفه دائما توصل. ما له سندر لوكيشن. اقول له ارسل واتساب. طيب يرسل واتساب، القى راسل لي 7000 واتساب فوقه، وانا راسل له الخريطه حقت بيتنا 7000 مره، لان دائما اطلب منهم. في ناس مخ ما يشتغل، والله ما يشتغل. ديجافو. يبي له الاغاني شو اسمه، نشل دي بل سند لوكيشن، سند لوكيشن. عارف والله. لا ظلمته، هذا واحد جديد، واحد جديد. اوكي ظلمتك. يلا لوكيشن اعطيك اياه بيت. حطينا بافريقيا هذا. يلا خذ خلاص، اعطينا لوكيشن. لا لا يا ماما لا، ايش الخريطة ذي الخايسة؟ وين الخرائط؟ وين الاسهم؟ مرة ما يجي كذا. كيف وين الخريطة ذي؟ هذا صح. اوكي نورمال. ايوه يا شيخ كذا عشان نعرفهم. اوه الف سلامة، ما تشوفين شر ان شاء الله. شيليه بنات، خير ملاك، والاختلاط كورونا. حلو هذه. ان شاء الله كلكم كمامات وحاطين مسافات بينكم امتار. لا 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 لا. وخر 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 يا حمار، وخر والله سابقه. كم عطاني والله زين. جربنا 10000. حلو. يلا افا وين راح اختفوا الناس؟ ايش صار اسمي الحين نكنيمي؟ كل لفلت انا ما ادري والله. ايه تكفين، انتبه لنفسك. ما ينفع كذا ترى، والله الواحد يخاف. هلا يا جوس وولد، اعطيني عصير. احسك بنت انت من صورتك كذا، احس صورة كوريين ذي. في ناس غريبين هذول يرفعون ضغطي. يا اخي اذا شيء انت ما تحبه خلاص خلى للناس اللي يحبونه، لا تقعد تعلق ولا تقول اوه ما يحبني. مثلا اكبر مثال الكيبوب مع هذول بي تي اس. يا ليل الناس اللي يطفشون اهلك لما انت تحط شيء عن بي تي اس مثلا او يجي يسبه. انا بي تي اس ما يهموني صراحه، بس يعجبني الحماس حق الفانز وما ادري ايش الاشياء ذي. وجع شرط من بعض.
هبله. جوس وولد وش ذا؟ شكله فرقة كورية، تحسين اسم كوري كذا، فرقة كورية. لا ايش دعوة، في تباعد بدوامات. خير يا خالد، الى الحين في تباعد بدوامات. كمامات، انا داوم كمامات وتباعد، كل شيء بعيد عن بعض. اوه فريق جديد هذا، فاشن كوين. هذه كوين يا ملاك، قاعد تسابق مع كوين. فاشن كوين، فاشينيستا. اوه اسمي لفلوه، صرت نوبل برو يا ولد. البرو النوبل، هاي الطريقة اديني. وربي كوين اللي وراي، يلا اخلع عني كوين، خل فقع وجهك. فاشن كوين، إليجنت وايلد اسم التيم حقه، بشكل كله بنات ذا. الروس والله ما يندرى، والله ما ادري صراحة ملاك، ما يندرى من صدقون. حلو سبقنا الكوين. اجل بعد انا ما يخالد، انتبه لنفسك. اللي مخربه اشتكي عليه ذا، لا تعطي وجه. والله سكه كذا اشتكي عليك. قال ها ترى اشتكي عليك انت. انا لو ادري ان ملاك راح تشلي مع بنات بلغت عليهم على طول، والله ما اخليهم. حلو ذي، يروحون هناك وينقلون امراض، ما ينفع. زي هذيك اللي تقول بلغت على صديقاتها، والله انك حيوانه. بلغت على صديقاتها. لا تروحين وبالطقاق في صديقاتك، بس لا تبلغين عليهم. ما منطق لا. هو زين زادوا الناس هنا. ستة اوكي. بس عارفين افلم بالتليفون ايش عرفهم هم؟ بقول قوم اجتمعوا هناك بنات 20 بنت هناك. ما نشت عليك هذا الغبي ذا يجي. وينه؟ هذا قدامي. يلا تعال سبقني. عليكم السلام. هذا فريق جديد بعد، ماكس ريسنج ولا لا تسبقت مع واحد. تشيتا، شت اسمه تشيتا هذا، لا يكون سريع يا تشيتا يا حمان. رشاش تشيتا معك، بجلدك الحين يا تشيتا. ايش تسوي ذا الحيوان؟ اخر يا حيوان. خلاص زي ما تسوي لي اسوي لك. الشارع ما يطمن ذا. يا ولد يا طارة يا فهد. جلدت التشيتا. حلو قربنا 10,000.
شيت اي بالضبط صادقه ملاك شيتا فهد صادقه كنت بقولها. اوه في واحد ازرق قدام يلا والله فقعت ثلاثة الحين خضر شفت كيف امشي واتسابق ان شاء الله جمع اشراف بسرعة. انا ارفه نفسي معاكم في البثوث صراحة ما في مكان اطلع له اصلا وانا اصلا انسان بيتوتي من زمان ما احب الطلعات الا يوم الجمعة اروح عند البسيمي هناك اتكي مع الشباب بس غير كذا ما عندي ولا شيء ثاني. I don't care. عندي الجيمنج والبثوث اهم بكثير. هذا جوي انا صراحة. وهذا واحد ثاني بالتيم حقهم سيارته جيرالدو يلا باور فريك عنده باور يحب الباور الله يستر. لا تلف علي يا حيوان. ايوه خلك احسن. ابلع ابلع يا كلب ابلع. وخر يا حيوان. اوه صح علي. ابغى اطريق سيده شفت كله ما في سيده كله نكبه. حلو. اوه فقعت وجه جل قرب نوصل 10,000 نجيب ماكينه جديده بعدين نتحدى الكلاب ذوليك. تمام فقعنا وجههم. برجع لك اللي شلون برد عليك واتساب انا بعد انت الثور ساكر. طيب كيف سي اوتسايد طيب اوكي بروح اجيب اكل وبجي ها يوتو.
تمام اجل العشاء بس خلي بقعد العب شوي. ما مو بجوعان الحين بعد شوي. نكمل بس ابي باخذ الماكينه الجديده عشان بشوف شو يصير بعدين. هنا وين في احد؟ ونطلع السوق. لا نطلع طريق ثاني احسن. نطلع طريق ثاني. اوكي. ثمان آلاف قبل نجمع 10,080. حاط طريق صعب اذا ما كنت غلطان. فخلينا على هنا. بعدين في طريق ثاني اوف يفتح لي مكان ثاني بعدين. نايس والله. good very good. يا بنفسجي على طول. شت مين هذا؟ قاعد هنا. لا هذا دائما يفرشني ذا كذا عنده. يمكن يصقع افوز بالصدفه شيء ما تدرون. ليش كذا كان يبطئني الكلاب؟ ما خليني لك مكان. يا رب اصقع تكفى. والله لعبي كويس. هو حيوان سيارتي قويه. شم غباره شكله. جبته والله جبته. ترى ما عندي الوقت. ايوه لا بس لا يا كلب. يعني يمديني افوز عليه؟ ما ادري والله. خلينا نتزوج اول بعدين نطلق. ايش مطلق ذا؟ يلا لا افوز عليه. هذا واندر. هذا لا مو واندر. هذا مين ذا؟ واحد وايبات ويليامز. هذا مع التيم. هذا جامد. شوف هذا بوس هذا. لا يلا ياخذك يا تاكسي. سوق زين. يلا عن شكلك يا اخي الشارع ما بين. امين. ايش تبي دحين؟ لا ما يقرب لي. كذا بنفسجيني هنا مفقع وجهي. اطلع من ذا الشارع اجل. هذا الشارع تفقع وجهي فيه. اطلع منه ارجع لي ساعه ثانيه. يلا بس بلفل حقتي خليها 10,000. اوف يصير جامد سيارتي. اتوقع لو سيارتي ملفلها الماكينه كان عديته. انا هنا خرج الثاني اجل. لا خلينا بالوسط هنا عشان نمسك الخطين. نمسك الخطين كفرصتين. كاتس. makes sense. ايوه
طيب ليه ما تقدر انتسب يا رايد؟ ليش ما تقدر؟ غريبة. طب شو اسمه من كمبيوتر اذا الجوال ما ينفع معك؟ وهذا تيم دينجر. انت انفقعوا جيم ذولي. هذا قوي ولا؟ شق في شق. ايوه يا طاره يا فهد شقيته. ما معك وشو؟ ما طلع لك الانتساب يعني؟ قربنا. الكمبيوتر. لا كنت سباسة ما اشتغلت، بكره بلعبها لان ما تحملت عندي. ايش هذا؟ بوس يتحداني زعيمهم الحين، كفرت معاه لاني فقعت ناس كثير من عندهم. هذا البوس حقهم جاني، الله يستر. يلا لازم افوز عليه ان شاء الله. لازم شق سبيد ديمن، الله يستر. العن شكله. وخر لا ياخذك. لا والله جامد. يبي لي بس الف سيارتي شوي وافقع وجهه بعدين. بس حقت علي هو. قاعد يلفف ذا. اسقع تكفى. ابيك تسقع. ايوه اجي من الجنب شط تشطيف يا حمار. توقع يعطيني فلوس لو فزت عليه ذا. لا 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 والله اني قال الصقع يا اخي ما لها داعي. ما قال في امل. شات كله لفات الله ياخذكم. تكفى لفلف زيتون. ايوه خليك. ايوه خليك خطف كذا بريك. بعد عني. ايوه خليك يا شاحنه جنبي. يلا نفقع وجهها. يلا بطريق سيد الله ياخذكم. انا ابي لفات. كمان. اوه بتجي لفه صعبه. يا رب افوز عليه قبل. هذا شغل الطاره حقتك. ايوه لا والله اني قايل. لا يا حيوان. ايوه اسقع تكفى اسقع. والله كان يمديني افوز عليه. مدده. على زق. مرة ثانية بتحدى الكلب. والله ما اخليه. تعال. والله كان يمديني افوق عليك. روح امشي. والله ما اخليك. والله كان يمديني افوز عليه الحيوان ذا. كان يمديني افوز عليه. يلا تعال. ايوه يلا تعال. هذا البوس حقهم. اتوقع يعطيني فلوس كثيرة لو افوز عليه. يلا يكوزيفات. ما تلف علي يا حيوان. ايوه روح اصقع. ابي طريق سيده بس. اعطوني طريق سيده وما عليكم. شوف هاي لفه. حلو ادعس فهد روح. لا تسقع. اي صقعه بتجيب العيد مع ذا الحيوان. اوه طريق. وين يروح؟ تحت. وراي الحقني المفروض حيوان كيف. ايوه يا طاره يا فهد يا فنان. كيف اللفات بس حقتي؟ يلا كم يعطيني؟ 1000. اوه ماي جاد جبتها ولا لسه؟ 10 جبتها.
بلف الماكينة. جبتها الجراج. اوه لفلت الحين، صار اسمي تويلايت فريك. لفلوني. يلا يس لفلنا الماكينة. خلينا نحب اتحدى الحين القدام. شوف كيف الجلد يقوم. بس والله فلسوني. So save just in case. هنا نروح. هنا كان في ناس اقوياء. هنا كان في ناس قدام اقوياء. يلا عجبتك خالد؟ بعدين بكمل. بعدين لا بشوف بوقف عشان بتعشى. بعدين بلعب مست 3. بس خلينا نمشي شوي بشوف كيف. والله الماكينة شكلها جامدة الجديدة. ادعى السرعة كم صارت الحين؟ تحداني. ايش هذا؟ بالجديد. ليه على كيف امك اهو. على كيف امك اهو. ولا هذا البوس حقهم يمكن. هذا الحيوان ما يبغى يقول لي. طيب بعدين ارجع لك يا حيوان. شو يقول لي بدري عليك. ريجنج ديمون. بعدين ارجع لك يا حيوان. ما يبي هو. البركة انتسبت. مبروك مبروك. هلا بالمنتسبين يا رهيبين. ما في مزايا الحين لسه ما حطيت. ما اعرف شو احط ترى. مرة ما اعرف شو احط. كنت بحط مزايا ان الشات يكون فقط للمنتسبين، بس حاليا اجلتها لان في ناس مساكين ما عندهم انتساب في بلدتهم. سوريا والاردن والعراق ما الظاهر ما عندهم، فعشان كذا اجلت الموضوع هذا لبعدين. فحاليا ما في مزايا. بيكون فقط دعم حاليا يعني. غير كذا ما عندي شيء اقوله حاليا يعني. انا ما اشوف مستقبلا كيف يصير. حبيبي والله ما تقصر والله. اي يبيلي بعدين احطها. بشوف كيف اسويها بعدين. ما فضيت لها صراحة. يبيلي احطها حق دراجون بول.
ما ادري والله عن طريق اليوتيوب نفسه. هذا الحقه كذا ولا كذا نسيت سيده والله عني. وين ذوليك اللي كانوا يفوزون علي؟ بحاول اسبقهم الحين. والله سيارتي سريعه. ويلكم باك ملاك. ايش اخبار كيكتك؟ جوجو اللعبة كم جزء؟ اتوقع 3 نزل منها. اشتريت ماكينة جديدة ملاك، الحين صارت سيارتي اسرع المفروض. رجع اهم شيء كيف طعمها. المكابح يبي له اطورها. ايوه صح، مو مشكلة بطورها الحين. بعد هذه بجمع بطورها. لا الماكينة ليه لونها عجبني احمر، حلو غير احمر. صح يا ذي، ايش بخليه؟ وش هذا جديد هذا؟ كويني، كوين ثانية ملاك. كويني هذه. واو والله صارت سيارتي جامدة. اوف بشقها شق الحين. يا صقعت كويني مسكينة. يا حالة يا حالة. والله شقيتها شق كويني. لا وع الازرق ما احبه، اكره لون عندي في التاريخ الازرق. احمر او برتقالي اذا تبون. درجات الاحمر غير. بس على كويني. اجي ارجع الجراج واشوف لي مكان ثاني. خلي لك مرة ما احبه. بخلي برتقالي غيرها. برتقالي حلو، احب برتقالي. لكن فلوس غيرها والله ما غيرها فلوس. ايش هذا؟ هذا ما اعرف ايش اسوي فيه هنا. اوه اكسلريتر، البريك، سلو كويك، ما فهمت ولا شيء هنا. و تيربو بوست يرفع الهورس باور. احا what the but causes performance to degrade faster. شلون يعني؟ شلون يعني؟ خل نجربها. ايش سالفتها ذي؟ هنا اللون. لا على كيفي. ها اوكي. ريد جرين بلو. كذا نظامك بفلوس. لا ما دفعت بفلوس. طب البريكات يبغالي. اوه يبديني. لا خلها بليفل 1 الحين. نبلنا بريك ليفل 1. اوكي ماكينة ليفل 3 بعدين نلفلها. يبغالي 17000. قول له 300 هورس باور. اوكي الشكمان اعلى شيء اخذناه. خلاص اسوي سيف بشوف ايش اللي سويته ذا نكبه ولا لا. حلو ذي. ايش العذر هذا يا ملاك؟ اقدر اغير اللون طيب ذا حق الانتساب؟ ما اعرف والله. عليكم السلام. لا ملاك ما تقصر، اعرف صراحة ما يحتاج. يلا
خلينا نشوف الحين كيف صارت السيارة. ما ادري ايش قسم ديجريد. هنا واحد بنفسجي، خلينا نتسابق معه. الحين عندي حصانات كثيرة صارت. ايش قسم السيارة تخرب بسرعة؟ ما ادري، نجرب. هذا الحيوان فاز عليه قبل، خلينا نجرب الحين. لفلت الحصان عندي، سيارتي قويتها. المفروض اشقه الحين. والله اتس اوكي. ايوه بس بقى هذا كان يشقني شقه اول. يعطى جواب بس. لا الظاهر جبت العيد بالهذاك التيربو. مشكله. شوف الحين. خذ يا حيوان. وخر يا كلب. لا يا اخي الصقر خايس الجدار. لا لا الله يسعدك يا حبيبي. قلت لك يا خالد انا السبب اني ما خليت رجالات متسبين لان في ناس مساكين ما عندهم انتساب ببلدهم، فما له داعي احرمهم يعني. وحاليا قاعد العب العاب ما حد يقدر يحرق علي شيء فيها. فذاتس جود يعني. يمكن بيصير بعدين اذا العاب نادره مثلا فيها قصه ما بي حد يحرق علي، هسه بس متسبين بس اللي يشوفوني، اللي تقدرون بالجات. في هذا الحمام والله كلب ذا. ما ادري ايش قاعد تقول، ما فهم وش التسارع. شلون؟ وين ذا؟ خلاص اروح الجراج الحين عشان بعد برجع لي هذا حسبت العيد ذا. احس اللي سويته ذا جاب لي العيد لانه من جد قاعد يعني السياره كانت تسرع في البدايه بس بعدين العزم يقل مره. ما ينفع. وش التسارع اسمه بالانجليزي؟ اكسلريتر قصدك؟ اي اكسلريشن صح. هنا صح؟ هذه تعيد فيه. كذا خليه. واو 51 صار عندي. التسارع قصدي اكسلريت هذا يمكن. خلي كذا مثلا. زي ما هو. كذا تو بريك كويك ما ادري خلي كذا قاعد اخربط. يلا. نشوف. تفهم السيارات؟ انا مره ما افهم. نشوف كيف الحين صارت. اوه نفسه ذا. ورجعت له. يلا تعال. ايه كذا العزم احسن بكثير. العزم واضح انه احسن الحين. واو هذا فاز علي قبل. خلينا نشوف الحين الريفنج. كانيون ريسر. والله حلو. والله قلت نفسه ذا اول كان يشقني شق.
خليني اجيبه. لا يا ليل الصقعات ذي الخايسة. يا ليل يا اخي يرتبك الواحد قياس. حاول اوز عليه ذا. اللعبة هي قديمة هي. هاي نسخة دريم كاست عندي احسن نسخة. ثانية. انقلع انقلع يا حيوان. ايوه. اوه البريكات ممتازة صارت والله. ايوه بطريق سيدة عشان اقدر اشق الحيوان. والله وراي هو. لا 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 ايوه ما خليك تعديني شكله. يا ولد لا. وخر انت حتى وقام مسقع تمام. شكله سيارته طيارة ذا. يبيلي سيارة جديدة مو ماكينة. يبيلي اشتري سيارة جديدة بس ما عندي فلوس. ما ينفع مع ذا قوي مرة. انا نزلت بجنتو. خل نجرب ذا. هذا واندرر ولا من ذا؟ اما واندرر هذا ولا؟ لا لا هذا اوكي هذا انا ندوف. خلينا نحاول نسبق ذا. سبقني ذا قبل بعد. شوف نرجع الثأر ولا لا؟ لا شكلك يا حمار. ايش اللف علينا ذا الحيوان؟ نروح ذا. نروح. والله اللفة صعبة. كروع صعب باللعبة ذي ولا عداني؟ لا عادي عشاء اكله بارد ما تفرق معي انا. مرة ما تفرق معي. ثانية.
ملاك انتسبت. يعطيك العافية. متى افوز؟ لما القى لي واحد يقدر يفوز عليه. هذا قوي مره، بسحب عليه الحين. هو مستويات الناس، عرفت؟ البنفسجيين ذولي فازوا علي قبل، فلسه سيارتهم قويه علي، فدولي شيء ثاني. بس بجرب مع بنفسجي هذاك اللي قدام. انا لازم، انا قويت سيارتي الحين، المفروض لازم افوز على واحد من البنفسجيين ذولي الله ياخذهم. هذا مين؟ هذا واندرر؟ لا هون وش ذا؟ اوه هذا البوس جامد ذا، نحاول نجيبه. يا اخي سيارتي سريعة، طريق سيدة كذا مشكلة. اقعد لفلف كذا عشان احاول اثبت. ايوه اسقع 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 على تبن، سقع الحيوان والله غشاش هرب. لا كيف قاعد وراي؟ هذاك هو نفسه ذاك. نشوف طريق ثاني. كذا ولا يهمك ملاك. بشوف اذا اقدر اغير لون المنتسبين. اتوقع اقدر اغير اللون، بحط ازرق اذا تبون. بشوف كيف في يصير ولا. اوه في ناس جداد هنا، سوق معهم. يلا هذا مين؟ يصير اغير. احد يسوي لي سيرش، هل اقدر اغير لون المنتسبين؟ سوي لي بحث. والله شقته شق ذا. يا ولد يا طارة يا فهد. والله شقيته ذا. حلو. قام تصايد ملاك بعمره. خل بحط ابو 400 ريال ازرق عشان اللي يحب الازرق يروح يشترك. اتوقع هي كذا الالوان، ما ادري.
ليش كذا وشو؟ لازم استغلالي ولا استغلالك؟ وين ذا نكبس له؟ وين عاد ايش دراني وين راح ذا؟ كان هنا؟ ايه اوف كورس غلط، راح يمين هو الكلب. ايش دراني؟ يلا الحق الثاني. يلا هذا السباق وبعدين بوقف وبتعشى وبنرجع بعدين ونكمل نلعب. نبدأ ميست 3 اللي هو اسمها اكزايل. اوه كانت رهيبة اكزايل، حلوة تذكرتها على البلاي ستيشن 2 نزلت. انا لعبت بلاي ستيشن 2 خلصتها. كانت حصرية بس ما كنت غلطان، حتى بي سي ما نزلت. وش السيارة ذي؟ الانوارها رهيبة. ايه برجع حق الالغاز، جزء جديد يا خالد. ويند ستارز كم باك كيد. الله يستر. والله جامد شكله ولا هطف. لا شطف امه. ايوه كذا شطفه. ايوه طريق سيده تمام. هنشكله بالسيده. حلو طريق سيده ممتاز. شك وشك. ما توصل. هاي يهرب يروح يمين. يس اوكي. اوه والله اعطاني كثير. في واحد قريب من، اذا في واحد ثاني متسابق قدامي قريب. شوف في واحد قريب. خلينا نخلص منه ذا بعد مرة واحدة دام قريب. مشطف المتسابقين. الا لما يكون ما عندي شيء قدامي خلاص نوقف وقبل نتعشى. اوه بوس هذا ما راح تهاوش معي شكله. ايه بوس ذا ما يتهاوش معي. يقول لي راح تهاوش مع اخوياي وتعال لي بعدين. اوكي التبن بعدين. الى الحين فزنا على بوس واحد في اللعبه. خلنا نسوي سيف الحين. البث الجاي بيكون ميست 3. بوقف بتعشى بعدين بنكمل.
save it just in case. يتنا ما راح. تمام خلاص. اشوفكم بعد شوي بعد العشاء.